تركيا بتجهز حالها من 2010، بتجهز المجتمع للحرب. هسا الناس بيحكوا تركيا صارت إسرائيل صارت على حدود تركيا اللي صارت على حدود إسرائيل 2008 ليه ما حطها بنظرك مهمة؟ لأنه تركيا كانت بتحاول تعمل وساطة. إسرائيل راحت في نص هذا الوساطة، راحت ضربت غزة. تركيا اليوم خطابها جديد ضد إسرائيل، هي أول دولة اعترفت بإسرائيل. كيف قرأت 7 أكتوبر وكيف قررت فعليا موقفها ما بعده؟ أردوغان رجل ذكي، أثناء إرسال أسطول الحرية هو ما أرسلها ولا شارك في فعالياتها بأي شكل من الأشكال. قضية العمليات أو كشف عملاء موساد هذا من قبل 7 أكتوبر كان يقال عنه أنه هذا تعبير سياسي أكثر من أنه يعني تعبير أمني. جزء أساسي من هدف هذه العمليات هو يعني كسر هاي الصورة الوهمية اللي بيصنعوها عن حالهم. كان بيحكي بصيرش أنت تواجه التهديدات من جوا بلدك، بدك تواجهها بالنقطة اللي هم موجودين عندها. هذا استراتيجية دفاعية لأتاتورك. إذا تركيا بده يكون لها قواعد في سوريا، هذا رح تسأل فيه السوريين مش الإسرائيليين. إن هذا الموضوع مش معني فيه الإسرائيليين. تركيا ما بتسألهم، تركيا ما بتفكر إيش رح تنضرب، تفكر الطرف الثاني إيش في عنده إشي يخسره. هاي كلها المسلسلات تعرف شو بتسوي غير الدراما؟ بتحط بالناس العدو والصديق الحقيقي مين. أنت بكون عندك علاقات صداقة مع إسرائيل في فترة من فترات مسلسل تشكيلات بحكي لك إنه الموساد بيحاول يتجسس هون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد أونالمش، صحفي تركي مختص في الشؤون الدفاعية. وإحنا اليوم صورنا حلقة في بودكاست تقارب مع صديقي أحمد البيقاوي. تحدثنا فيه إحنا عن تركيا، جاهزيتها للحرب في مواجهة إسرائيل، سواء إذا كانت في سيناريوهات محتملة بهذا الشكل. وتحدثنا أكثر عن تاريخ العلاقات الإسرائيلية التركية، كون تركيا أول دولة إسلامية اعترفت في إسرائيل. فتحدثنا عن السياقات التاريخية في تلك المرحلة، عن السياقات اللي كان فيها تعاون بين تركيا وإسرائيل في بعض المراحل، والسياقات اللي كان فيها أيضا مناكفات، تنافس، وصولا إلى هذا السقف اللي أحيانا إسرائيل بتهدد فيه تركيا. والرئيس التركي أردوغان كان هو الرئيس الوحيد في الأمم المتحدة اللي مسك صور اللي بتسويه إسرائيل في غزة وعرضه. فحبينا نعمل إطلالة على المسار التاريخي للعلاقات التركية الإسرائيلية ولوين ممكن تروح الأمور. ويعطيكم العافية. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز محمد أونالمش. من 7 أكتوبر تغير الإقليم وتغيرت دول المنطقة. إسرائيل صار إلها اليد العليا في هاي المنطقة، وفي شعور بالهزيمة أو بالعجز موجود عندنا كثير ما بعد ضربة إيران وما بعد محاولة الاغتيال في قطر أو الاعتداء على قطر وضرب قطر. صار في شعور أكثر يمكن بالعجز والهزيمة وتسليم بأنه إسرائيل عندها اليد العليا في المنطقة. في حالة تركيا أيضا كان لها حصة ونصيب من التهديدات الإسرائيلية، سواء بشكل مباشر لاغتيال بعض قادة حماس بشكل مباشر تهديدهم أو تهديد الوصول لهم، وبذات الوقت أيضا الحديث عن منع تركيا من التواجد أو من تشكيل أي علاقة ممكن مع سوريا أو داخل سوريا، وفي محاولة للتصدي لها. بعض الإسرائيليين سواء الرسميين أو غيرهم حتى في الإعلام كان بنحكى عن منع للأمجاد التركية والأمجاد العثمانية أو غيرها. التوتر هذا فعليا هو مش شيء منسجم مع تاريخ طويل من العلاقة. في بعض الروايات اللي اليوم في حوارنا مع محمد خضنا لإلها ابتداء من 48 ما قبلها وصولا لليوم. ومن الواضح فعليا أنه في هذا الحوار رح تشوفوا أنه تركيا أخذت مسار مختلف من عام 2010 على أكثر من جهة وعلى أكثر من جبهة، تحديدا ما بعد مافي مرمرة اليوم عم بنشوفه بشكل أوضح. قبل ما نبلش بدي أشكركم مقدما على اشتراككم في قناة اليوتيوب قنوات الاستماع. شكرا لكل من يشارك مقترح لموضوع، سؤال أو ضيف. تقارب بفضل هذه المشاركات بكون أقرب لإلكم دائما. ولمن يحب ويفضل أو عنده فضول يعرف كواليس هذه الحلقة وحلقات تقارب ممكن يشترك معنا في النشرة البريدية، بتلاقوا الرابط موجود في الوصف. وشكرا لكل من يدعم ويستمر في دعم تقارب ويستثمر
في استمراره وتطوير محتوى، وبهيك منبلش. لا كمل بس انت اقعد. انا خلصت عشان في شوي لا خلص انت بس اقعد. انا هيك جاهز. خلص بارك الله فيكم. هيك جاهزين إن شاء يعني الله. كل في اخبار يعني توتر كثير، واحنا في من وقت الحرب مع ايران يعني اسم تركيا عم بدخل بسياق انه في معركة جاي. نعم. بالاعلام التركي عم بيكون كمان في توتر معكوس. المجتمع التركي او الشعب التركي عم بتعاطى كمان مع هذا التوتر، ولا احنا لانه جزء من الحرب والحرب على غزة والحرب واستعدادات او احتمالية الحرب في لبنان، وكمان التوتر اللي موجود في سوريا بنعكس عنا بشكل مباشر في نعم. توتر حقيقي بعيشه المجتمع التركي هاي الفترة. صحيح. هسا فيما يخص إسرائيل قصدك؟ صحيح. فيما يخص إسرائيل يعني تركيا من 2008 تقريبا من في توتر كبير في تركيا تجاه إسرائيل على الصعيد السياسي، وعلى صعيد المجتمعي بلش مع الوقت يزيد، جزء منه سياسي وجزء منه متعلق بتصرفات إسرائيل. هسا إسرائيل بعد 7 أكتوبر غيرت طريقة تفكيرها تماما. يعني زمان كانت إسرائيل بتتصرف إنه خلص حدودها رسمت في 48 تقريبا، احتلت مناطق في 67 بس أغلب العالم مش معترف في هذا المكان، حتى هي مش معترفة في احتلالها لهذه المناطق، بس بشكل عام كانت بتحرص على إنه نوع من الاستقرار مع دول المنطقة، إنشاء تحالفات أو تحييد أعداء أو تفتيت حتى تحالفات. بعد 7 أكتوبر لا، صاروا هم يحاولوا يكسروا الحدود. يعني أقصد في الحدود مش الحدود الجغرافية، يكسروا الحدود اللي يمكن يوقفوا فيها. أقنعوا الولايات المتحدة إنه إلهم الحق إنهم يضربوا أي طرف يعتقدوا إنه ربما قد يسبب لهم تهديد في المستقبل، حتى لو ما كان بشكل تهديد. طبعا هذا الأمر تركيا حذرت منه من لبنان، من بداية قصف لبنان. حتى قبل ما إسرائيل تغتال قيادة حزب الله، تركيا حذرت إنه إسرائيل عندها أهداف لضرب لبنان أو تستعد لضرب لبنان. وبعدها بعد ما صار اغتيال هنية، وزير خارجية تركيا صرح إنه تركيا ما راح تلعب دور وساطة لتهدئة الأطراف في المنطقة، لأنه إسرائيل تقوم بشيء تلجأ الولايات المتحدة إلى تركيا أو دول أخرى يحاولوا لملموا الملفات، اضبطوا رد الفعل، ما يصير رد فعل كبير. فكانت تركيا بتتصرف بدافع حسن نية أو مصر أو الدول الأخرى، فبتم لملمة الموضوع، بتيجي إسرائيل بتسوي ضربة أكبر. فتركيا صارت تحكي إنه إحنا مش موجودين في هاي اللعبة، في لعبة إنه إسرائيل تكسر، والولايات المتحدة تحاول تلملم، تضغط على الدول تخليها تلملم الموضوع. طبعا هاي التصرفات الإسرائيلية صارت مزعجة، مش على الوضع السياسي بس، حتى على الوضع الاجتماعي، لأنه الخطاب الإسرائيلي السياسي صار بيهاجم، بيعتقد أنه بس وجهة نظره الحقيقية، وبشرعن إبادة لكل الأعداء اللي بيشوفهم، مش بس الشعب الفلسطيني. يعني الرجل مثلا هسا في بالنسبة لسوريا، يعني هو بيحكي أنه هدول أصوليين. طيب لنفترض أنه هم أصوليين فعليا، طيب ما إلهم، إذا ما إلهم هدف تجاهك بيهاجموك، ما إلك حق إنك تضربهم. يعني تركيا ما بصير تصنف، أو أي دولة في العالم تصنف الناس على تصنيفات معينة وتحكي هذا الصنف بدي أضربه هذا الصنف لا، إلا إذا كان معني فيها. إسرائيل كثرت هذا الموضوع، فهذا الموضوع صار مزعج كتير يعني أعتقد الفترة الأخيرة. هلا مزعج على مستوى السياسي، بس على مستوى شعبي، على مستوى مجتمع الناس التوتر من يعني بتعرف دائما في توتر. نعم. من إسرائيل وعامة عند نعم. على مستوى شعبي. بس أنت مثلا بتلاحظ في الجلسات غير النخبوية، نعم، أو الناس اللي هي خارج السياق السياسي برضو شاعرة بهذا التوتر. شوف بدي أشرح لك الموضوع من بعد آخر، كيف المجتمع عندنا بفكر. بتركيا المجتمع محارب. سبب وجوده هون في إسطنبول هو إنه إجا بالفتح الإسلامي، حارب الأوروبيين وإجا. يعني المجتمع التركي إذا شعر إنه هو مش محارب أو تخلى عن قيمه الأساسية المتعلقة بالإسلام والحرب، فشرعيته الوجود تبعته هون موجودة على المحك. هاي نقطة مهمة. النقطة الثانية، المجتمع كله هون هو بيعتقد إنه امتداد للدولة العثمانية، للدولة السلجوقية، ويشوف الجمهورية هي امتداد لهذا الأمر في أغلبه، حتى الفئات العلمانية. فبالتالي مجتمع زي هيك فيه خدمة عدم خدمة علم إلزامية، فيه القيم
القومية والوطنية مرتفعة من نشيد العالم لخدمة العالم لكل هذه الأمور، إذا بشوف إنه صار في أي تحدي لإله بيعتبر هذا تهديد. إذا شاف إنه في تحدي لإله يرى إنه هذا تهديد. أعتقد هون هو المحرك أساسي جدا أولا على المستوى الحضاري في مواجهة إسرائيل، لأنه الكل بما فيهم تركيا بشوف إنه إسرائيل امتداد للحضارة الغربية. يعني إسرائيل ما بتحارب نيابة عن نفسها، هي بتحارب نيابة عن الحضارة الغربية، وهي مخفر للحضارة الغربية هون. تم تأسيسها بسبب هزيمة قبل 100 سنة للحضارة الشرقية أو الإسلامية اللي كانت موجودة هون. بهذا الشكل تم تأسيس إسرائيل. يعني هي ما تأسست في حرب إسرائيلية عربية، هي تأسست بسبب هزيمة الدولة العثمانية، وقعت على الانسحاب من هناك، البريطانيين اجوا فرضوا أمر واقع بهذا الشكل. ثاني شيء الجانب الوجداني أو الضمير المتعلق في المجاز اللي بصير بالشعب الفلسطيني. هسا الأتراك دائما علاقتهم شوي خاصة بالفلسطينيين والشعب الفلسطيني، بعطوا قدسية لفلسطين والشعب الفلسطيني، متعلق بأمور دينية أولا، ومتعلق في تاريخ. يعني موقف السلطان عبد الحميد من الفلسطينيين والقدس ربما جزء منه الشعور بالمسؤولية، إنه إحنا هذه المناطق إحنا خسرناها، بعدين صارت فيها هذه المآسي، لو ما خسرناها بجوز ما صارت. كل هاي الأبعاد تلاقي أنا ما بدي أسميه توتر، بدي أسميه تضامن. ليش؟ في فرق في الشعور العربي والتركي. هذا الفرق في الشعور ناتج إنه الشعب التركي شعب مقاتل. يعني الشعور في الدول العربية في أغلبها أنظمة لا تسمح للشعوب بأن تعبر عن مشاعرها، وبشكل عام هي لا تمثل التيار العام الموجود في الشعوب، يعني ما بتمثله. فبالتالي قرارات الحروب والسلم والاتفاقيات هي ما لها علاقة أبدا في الجانب الشعبي، متعلقة تماما في حسابات سياسية للنخبة الحاكمة على وجه التحديد. في تركيا الأمر مختلف. فبتركيا الناس، يعني الشعب بيعرف إنه لو حارب إسرائيل سواء كشعب ولا كدولة راح يخلص على إسرائيل. بس هو الظرف السياسي مش مواتي، مش ملائم. يعني فجزء منه الشعور التركي مش شعور توتر من باب إنه إحنا طب إسرائيل راح تضربنا ولا لا، لأنه كثير ناس سألوني هذا السؤال. طيب إنه إسرائيل حتضربنا، طب ممكن تضرب تركيا كمان؟ يعني هذا الموضوع بالنسبة لجدول أعمال الأتراك مش مطروح. هو عندنا بالنسبة للأتراك إذا إسرائيل قررت تتحدى خط أحمر تركي شو راح يصير؟ يعني إحنا لأي مدى راح نقدر نضربهم. فهو هون المعادلة اللي بيننا وبينهم، مش معادلة إنهم ممكن يضربوا تركيا ولا لا. وهذا الأمر متعلق طبعا في قوة تركيا. يعني تركيا دولة قوية سواء كمنظومة، كأجهزة، كشعب، كجيش، كموقع جغرافي، أيضا كتحالفات دولية. حاليا في الوقت الحالي إذا طلعنا من البعد الشعبي على المستوى السياسي في أوروبا والشرق الأوسط، الدولة الوحيدة اللي مش محاصرة سياسيا ما عندها ريسك كبير هي تركيا. كل الأوروبيين واقعين تحت ضغط روسيا، بيحاولوا يلاقوا تفاهمات معينة، من جهة يحاربوا روسيا ومن جهة يقنعوا أمريكا تحاربهم. كل دول الشرق الأوسط عايشة في جحيم التوتر هذا الحاصل. الحوثيين بضربوا إسرائيل، البحر الأحمر توقف، قناة السويس خسرانة، الإيرانيين إذا استمرت ارتفع التوتر ممكن يضربوا مضيق هرمز، كل بيستثمروا الدفاع. تركيا بفضل تحالفاتها وسياسة استراتيجية خارجية هي لا تشعر نفسها محاصرة، بالعكس هي مبادرة. يعني بتدعم حلفائها حتى يقوم بعمليات نوعية مثل سوريا. وجودها مستمر وقوي في الصومال، في شمال العراق، قوة تحالفها الاستراتيجي مع العراق. الآن قوة تحالفها مع مصر، فكت مشكلتها مع شرق ليبيا، والآن صار في البرلمان الليبي أيضا أقل اتفاقية البحرية. فأقصد تركيا من هاي الناحية هي مرتاحة. يعني فجود الكلمة الصحيحة مش توتر، الكلمة الصحيحة هو شعور الغضب من إسرائيل ومن غطرستها وقلة أخلاقها، وهذا المستوى الغربي الفاجر من الاستهانة في دمائنا. يعني بيطلع الرئيس الأمريكي مثلا بيحكي أنا شفت أسوأ إشي حصل في العالم في 7 أكتوبر. يعني أنا متأكد أنه يوم واحد في غزة
من بعد 7 أكتوبر يعني أسوأ بكثير من اللي صار في 7 أكتوبر. يوم واحد سواء من قتل أطفال بشكل ممنهج ومقصود، الناس صارت تشوف جثث الأطفال بشكل اعتيادي. يعني والدول الغربية بتتصرف مع الموضوع كأنه نحن لسنا سعيدين بهذا الأمر، لكن يعني هذا كله حالات غضب. وها حالة الغضب الشعبي أحمد جزء منها سبب إنه أنا بسميه بعد تاريخي. تركيا كشعب هو الشعب الوحيد الوريث للحضارة الإسلامية كحضارة إسلامية لما كانت مهيمنة. كل الشعوب الأخرى تأسست بعد عملية السقوط، سواء إجا الانتداب قسم مناطق أو هي تأسست في حركات استقلال ذاتي. لكن وهي تتأسس ما تأسست مبنية على رابط تاريخي قوي مرتبط بحضارة سابقة. هذا بيجيب مسألة تحس المسؤولية في تركيا. تحس الناس مش بس فلسطين، أكثر ناس كانوا مبادرين في البوسنة وفي كوسوفو، سابقا في أفغانستان، في الشيشان، كانوا الأتراك بشكل كبير جدا. جزء منه ناتج من الفكرة اللي حكيتها، فكرة المسؤولية التاريخية، البعد التاريخي. فلما يشوف إنه بصير إشي زي هيك بفلسطين بزيد حالة الحزن والغضب. بس أنت هون بتحكي على جزء من المجتمع هون في حالة استقطاب. نعم. في جزء من المجتمع اللي بيستحضر من التاريخ اللي تفضلت فيه، والجزء الثاني اللي بيستحضر ما بعده. نعم. يعني ما برجع لهذا المستوى من التاريخ بسياق فعليا تعريف نفسه. أنا بجمعهم الاثنين. ليش؟ شوف، عندنا في تركيا جيب أكبر واحد علماني، جيب واحد من إزمير أو من أدرنة، جيب رئيس حزب الشعب الجمهوري، اطلب منه إنه يعرف اليونانيين، ما راح يحكي عنهم يونانيين، راح يحكي عنهم روم. وإذا بدنا نحكي بالعلاقة مع إسرائيل، حالة الاستقطاب هذه بتنعكس بشكل مختلف بين كل قطب. أنت بتعرف إنه رئيس مثلا المعارضة العلمانية إن حزب الشعب الجمهوري انتقد أردوغان لأنه ما قام بمهاجمة إسرائيل قدام ترامب. كمان قال له أنت هاجمتهم بس بالأمم المتحدة، ما هاجمته عند ترامب، كان لازم تهاجمه عند ترامب أيضا. طب هذا لما بعطي هيك تصريح هو عم بيكون يعني بعده تصريح جزء منه مناكفة هو سياسية. مناكفة سياسية، بس هو عم بخاطب مين هون؟ هو بخاطب مين؟ هو بخاطب جمهوره. لأنه عندنا في تركيا في المسألة البعد الحضاري للاشتباك فوق الهوية العلمانية والإسلامية. شوف، أكيد أنت عايش في تركيا فترة طويلة وشايف هذا الاستقطاب الكبير في طريقة ونمط الحياة. بس هذا حتى طريقة ونمط الحياة عندنا في تركيا ما عمره كان متعلق بشكل كثير كبير في تعريف العدو والصديق. يعني لأنه السبب اللي حكيت لك عنه قبل شوي، إنه إحنا وجودنا هون متعلق لأنه إحنا فتحناها كمسلمين. فحتى أكثر واحد علماني إذا قرر إنه يغير هذا الميزانية أو المبدأ، راح يعرض فكرة وجود المسلمين هون لمساءلة. عاشت تركيا فترات تقارب مع إسرائيل، عاشت، لكن إحنا ممكن هسه نتحدث عنها واحدة واحدة كمان ونفصلها حتى نشرح الخلفيات اللي صارت فيها حتى هذا التقارب. يعني هذا التقارب أبدا ما كان في بعد إنه تصنيف إسرائيل مش عدو، أو تصنيف الولايات المتحدة والغرب مش عدو، أو حتى صديق. الدولة العثمانية منذ يعني بداية ضعفها اتخذت سياسة إنه بسبب موقعها الجغرافي الحساس بين الشرق والغرب، بين روسيا اللي كانت قيصرية في ذلك الوقت وبروسيا اللي كان برأسها بسمارك، والحرب اللي بينهم، بعدين نابليون، بعدين بريطانيا، اتخذت دائما استراتيجية إنه هي ما تتخذ طرف مباشر في الحرب، دائما تراعي سياسات التوازن. فبالتالي دائما بتركيا في سقف الحديث بكون في سقف مفتوح دائما لأي طرف أو أي جهة، سواء كانت روسيا أو كانت بريطانيا، أمريكا اليوم، إسرائيل ربما. هذا متعلق في طبيعة التفكير كدولة في تركيا، إنه هو حتى في يعني إحنا كنا بنجلس مع الروس على الطاولة في اللحظات اللي كنا بنخسر فيها شبه جزيرة القرم والقفقاز. يعني إحنا كنا بنخسر هاي المناطق، مناطق واسعة جدا. يعني الكل بيعرف إنه الشركس والشيشان منتشرين في العالم الإسلامي، بس ما حدش بيعرف كيف تهجروا وكيف وصلوا لهناك. هذول صاروا بعد حروب دموية، بجوز دموية أكثر بكثير من الحرب اللي بفلسطين. تعرضوا لحرب إبادة في القرن 19، وكانوا جزء من الدولة العثمانية وحاربوا.
ومع هيك الدولة العثمانية حافظت على رعاياها، حكت لهم تعالوا، وزعتهم على المناطق، أعطتهم امتيازات في مناصب معينة، من أجل بقاء باقي أجزاء الدولة جلست مع روسيا، كان في حديث مفتوح. فأقصد يعني فكرة الحديث مع إسرائيل مش شرط أنه يكون جزء منه وجهة نظر طرف لطرف آخر بقدر ما أنه جزء داخلي. لكن حتى داخل هذه المؤسسات بيكون في اختلاف وجهات نظر أيهم الأصلح. يعني على سبيل المثال السلطان عبد الحميد كان يرى أنه الأصلح الدولة العثمانية والوقوف مع بريطانيا، فهو كان دائما ضد روسيا مع بريطانيا، هذا كان وجهة نظره. بينما الاتحاديين بعد ما يجوا وعملوا الانقلاب شافوا أنه بريطانيا قاعدة بتضحك على الدولة العثمانية، بتقدم أراضيها خطوة ورا خطوة، بتستغل ضعفها أمام روسيا ومخاوفها، فقرروا أنهم لا يكونوا في الجهة المقابلة لبريطانيا مع ألمانيا. إجا مصطفى كمال أتاتورك استمر على هذا النهج. لما راح أتاتورك إجا عاصمة أينونو، صار في تركيز في الدولة على فكرة أنه إحنا نراعي الغرب، نكون جزء من ندخل في مظلة الولايات المتحدة والأوروبا. أولا كان هناك استقرار أكبر في أوروبا، ثانيا كان هناك حملة مساعدات سخية جدا اللي هي مبدأ ترومان، مساعدات مارشال الأمريكية. ساعتها الدولة بلشت تقرب من الولايات المتحدة بعد وفاة أتاتورك من الغرب. فأنا هون في نقطة يعني بدي أتحدث فيها، لأنه إحنا لازم نوضح ليش تركيا كانت أول دولة اعترفت بإسرائيل من الدول الإسلامية. بدك تبلش على البدري يعني إذا في أسئلة تانية ممكن أحكي، بس لا لا طالما السياق براحتك، لا جابلنا لا لا هون براحتك لا لا براحتك لأنه هذا السياق مهم. إحنا عندنا في تركيا كانت في أكثر من جناح داخل الدولة بس العثمانية. بنفع أربطه في نشأتك أنت هذا نعم. السؤال؟ من أي تعرف ناحية؟ هذا برنامج فلسطيني، أنا بعمل شغلتين يعني بترك الضيف يعرف نفسه كما يحب، نعم. وشي تاني بالعلاقة مع فلسطين كيف بلشت. يعني أنا كان عندي أصلا فضول أكثر أعرف هذا الارتباط أو الاشتباك مع فلسطين أو القضية الفلسطينية كيف نشأ معك وأنت بنشأتك وبطفولتك. نعم. وبعدين كيف رجعت تقرأ التاريخ نعم بهذا المنطق قبل ما نروح باتجاه تحليل. يعني صحيح، سؤال جيد. طب تعال نعرف حالك أول كما تحب. أنا اسمي محمد داوود أون ألمش. إحنا من مدينة قونيا وسط تركيا، كانت عاصمة السلاجقة قبل الدولة العثمانية. ولدت أنا في قونيا، وفي بعد ولادتي عمري 5 سنوات صار الانقلاب في تركيا في 98 على الأستاذ أربكان الله يرحمه، وصارت في فترة تضييق شوي في تركيا بصراحة في مجال الحريات الدينية. أقصد في التضييق يعني كان مثلا أنا والدي بيشتغل مشرف في مركز قرآني، وهو راح على المركز القرآني والدي كان بحب اللغة العربية. طبعا سبب كل ميلنا للغة العربية، إحنا من عائلة ريفية في قونيا، عندنا أراضي واسعة كانت نزرع فيها ذرة، قمح، هاي المحاصيل نشتغل بناء عليه. والدي كان راعي غنم. توفت والدتي عمتي الله يرحمها في القرية، في بتعرف بيجي سيارات هاي الحصادات بحصدوا القمح وبسكبوها فوق عرباية القمح. في كانت نايمة بالليل في عرباية القمح، والعرباية سكبت فوقيها القمح وهي موجودة، الله يرحمها توفت. فوالدي يعني بيحكي لنا انه هو كان بمر جنب المقبرة وهو مروح من الرعي جنب قبر عمتي بقرأ الفاتحة، فمرة حزت بنفسه انه هو بقرأ الفاتحة ومش فاهم معانيها. يعني طبعا والدي كان تارك المتوسطة في الدراسة، يعني ما كان دارس، من عائلة فلاحة، متزوج والدتي جارته كانت الحيط بالحيط، يعني مجتمع ريفي عادي. فلما هذا الموضوع أثر فيه كثير، يعني بحسب ما بيحكي والدي إنه هو كان بيحب عمتي كثير، فهو بيقرأ القرآن، بيقرأ الفاتحة، وهو بيعرف إنه هذا راح يكون مفيد لإلها يعني كحسنات أو دعاء، بس ما بيعرف معناها. فهذا الموضوع يعني حز بنفسه
وقرر إنه كان بيقرأ كثير، هو برعى، كان باخذ معاه كتب، يعني حتى كل القرية كانوا بيحكوا له إنه القارئ يعني كان باخذ معاه كتب وبرعى الغنم. طبعا بيطلعوش الصبح بيرجعوا المساء، بيطلعوا على مناطق بعيدة بيرعوا أسبوع وبيرجعوا، يعني عندنا المناطق شاسعة في قونيا. راح على قونيا بيحاول يشوف وين ممكن يدرس عربي، راح على مركز قرآن. مركز قرآني حكوا له يعني الشيخ كان اللي شافه إنسان ذكي ونبيه، فحكى له أنا بقترح عليك تيجي تشتغل مشرف على الطلاب ليلا، إحنا بدنا مركز مبيت، بدنا واحد يشرف بالنهار، إحنا بنعلمك عربي وأنت تبدو إنسان ذكي يعني، فراح نجيب أساتذة خصوصيين برضو تخصص ثانوية عن بعد عنا، ما تضيع دراستك. بالفعل والدي راح وبهذا الشكل يعني خلص الثانوية، كان في المركز القرآني وبتعلم عربي. وقبل الانقلاب اللي صار في 98 في 97 والدي كان الشيخهم اللي هناك في المركز بعث مجموعة طلاب من المركز على الأردن. في كان ساعتها اهتم فيهم جدا معروف الشريف ابن محمد رشاد الشريف ابن الشيخ محمد اللي هو صاحب الأذان الموحد في الأردن. هو كان دعاهم إجا زار المركز في قونيا. طبعا أنا ما بعرفهم شخصيا، أنا بعرف فقط يعني ما يروي والدي. راحوا على الأردن 6 أشهر حتى يتعلموا عربي ورجع والدي. فلما رجع صار عندنا الانقلاب الناعم بنسميه إحنا في تركيا، صار في تدقيق على المراكز كثير، يعني صاروا يجوا كل أسبوعين الفرق الحكومية عن المركز، هذا مين بيشتغل، هذا شو بسوي، في ضغط حتى يقلصوا أنشطتهم. فوالدي قرر ساعتها إنه هو لازم يأخذ خطوة للأمام، وسحبنا ورحنا على الأردن يعني، وأخذنا وراح هو درس. يعني أنا والدي درس، راح على الأردن ما عادلوا الثانوية في السفارة التركية، فدرس الثانوية في الأردن، درس الجامعة والماجستير في الأردن. هو درسها شوي شوي على أقل من مهله حتى إحنا ندرس هناك ونتعلم عربي أيضا. فأنا عشت في الأردن مع مجموعة 12 سنة. خلال 12 سنة طبعا أنا نشأت كأردني، يعني أنا رحت تمام لغة الأم تركية، بس أنت بتروح المدارس بتتعلم يعني من أي عمر لأي عمر قضيت أنا بالسنة يعني من 12 سنة؟ عمر 5 تقريبا لعمر 19. أنا أكثر من حتى من 14 سنة تقريبا، أنا لعمر 20 حتى، عفوا 15 سنة أنا في الأردن عشت. عشت كل ما يمكن أن يعيشه تركي في الأردن. منروح منهاج الصف الثالث بيعلمونا الدولة العثمانية المجرمة، جمال باشا السفاح، محاصرة المصادر الزراعية، تجنيد إجباري، تمام. وبعد الصف بيجوا الطلاب بيحكوا أنتوا اللي كنتوا تسووا قيم الثورة العربية الكبرى. أنت كنت عنوان يعني بالنسبة للصف، العنوان طبعاً. اللي الطلاب تفششوا فيك. طبعا بيجوا أنا بطبيعتي يعني مش إنسان صدامي، بس ما عندي ريفيرس كمان، يعني إنه بحكي لهم مش إنه غلطوا. فهذا الموضوع بصراحة أن هذيك الفترة عملت لي اهتمام استثنائي بالتاريخ، إنه أنت تدرس تعرف التاريخ، لأنه أنت عايش هناك في وسط هاي المعركة التاريخية. أنت بتطلع من جهتك كتركي إنه إحنا حاربنا الانتداب البريطاني، وفي ناس وقفوا مع الانتداب البريطاني. بروح الزلمة بيحكي لك في مشاكل تانية، بحكي لك تجنيد إجباري. طب أنا مرة حكيت مثلا والمعلمة كانت صرخت علي، حكيت لي كان في تجنيد إجباري، قلت لها تركيا لحد الآن في تجنيد إجباري، يعني هذا مش إجراء يخص العرب أو يخص المنطقة أو ما إلى ذلك. يعني صارت تحكي كان في سياسة تتريك. يعني طلع أنا قراءتي بالصف الرابع بروح على البيت بقرأ من الكتب. أنا والدي كان عنده مكتبة كتير كبيرة، جايب من تركيا مجموعة مجلات كبيرة، بدور واحدة واحدة. فيش إنترنت طبعا، إحنا بالصف الرابع، هذا كلام 2003 2004، يعني أصلا عمرنا أصلا بسمحش نروح على مقهى إنترنت. تعرف أيامها كان في مقهى إنترنت، بس العمر بسمحش، التكنولوجيا مش هالدرجة متطورة. يعني بتذكر كان صار موقف مثلا المعلمة حكيت لها إنه تياتريك، قلت لها يعني طلعت مني طبعا أنا ما بعرف، يعني أعتقد إنه كلام كان لازم ما أحكي. يعني قلت لها لو كنا عندنا سياسة تتريك ما كنت بتحكي عربي. فصرخت وطردتني من الصف، يعني كنت صف رابع. فعشت هذا الحالة كلها هناك في الأردن.
بالحارة في المدرسة كان عندي كثير أصدقاء فلسطينيين. عشت الاشتباك الفلسطيني الأردني في الأردن. بتشوف الفلسطينيين عايشين حتى لو كانوا مش في كانتونات فعلية، بس عايشين في كانتوناتهم مجتمعية. يعني الفلسطيني في الأردن مش مندمج مع الأردني 100%. قصدك اجتماعيا يعني؟ اجتماعيا. طبعا الآن تطور كثير، الناس خلص تجاوزت، يعني خاصة الأردن فئة الثقافة فيها عالية، الزواج الأردني الفلسطيني صار منتشر. أنا كنت بتذكر يعني في الحارة اللي بنعيش فيها كنت بتحس ما في خطاب ربنا الله، يعني ما أحد كان بيهاجم أحد على المستوى الكبير، بس بين الصغار كنا بنسمع هذا الكلام. وأنا بعتقد إنه الصغار، إحنا دائما نحكي الأطفال أبرياء. الأطفال أحيانا بيكونوا مجرمين وجارحين أكثر من الكبار، ما في قانون يمسكهم. فأنت لما الصغير تعلموا إشي باللاوعي تحته ممكن يطبقوا أكثر. قيس على هذا حالات التنمر اللي بتصير عند الأطفال بين بعض، حالات الاعتداء، كل هاي شغلات بين الأطفال. يعني أنت بتشوف فعليا مرآة غير قابلة للمحاكمة، فيش حدا ممكن يحاكمها، موجودة تحت. فهاي فرصة بصراحة، فترة وجودي وأنا صغير إذا بدي أقيمها خلتني أشوف المجتمع الفلسطيني والمجتمع الأردني كما هو، بمشاكله بإيجابياته، يعني بكل إشي. لأن أنت الطفل ساعتها أنت بتعيش أصلا كيف بفكر كعائلة. الطفل لما يحكي لك أنا ما بدي أعطي أو بدي أعطي، أنت كل إشي بيشرح إشي. يعني مستقبلا لما تعيد تقييم هذه الأمور بصير عندك نظرة اجتماعية أعلى. في الأردن طبعا إحنا عشان نحفظ القرآن كنا نروح على مراكز تحفيظ القرآن. مثلا مركز تحفيظ القرآن كنا بنروح لما استشهد الشيخ أحمد ياسين، رحنا على المركز حكوا لنا عطله. أنا سعيدها كنت بعرف أحمد ياسين بالاسم، بس بعرفش مثلا مين حماس مين رنتيسي. هاي شغلات كليتها صارت عنا، فتحت يعني أبواب جديدة. ومع الوقت طبعا الإنسان بيكبر بشوف. وأنا بالأردن مثلا عشنا حرب 2008، انعكاساتها على الأردن أعلى بكتير. عشنا حرب 2006 مثلا لبنان، كنت بتذكر يعني كان في ناس بيلفوا البيوت سيارة بيجمعوا تبرعات عشان لبنان في الأردن. وما كانوا إسلاميين أو إشي، يعني عادي، يعني كان أحيانا بنات مش محجبات. يعني كانت في حالة إنك تعيش في الشرق الأوسط خلال تلك الأحداث. ما كانش الاستقطاب على فكرة زي المستوى اليوم. يعني هاي فكرة إنه صبية مش محجبة، ما كان في استقطاب ما أبدا. كان يعني مش عارف إذا أحيانا بكون أفكر ما كانش في سوشيال ميديا اللي تطلع البنت اللي مش محجبة مع حزب الله ولا مع حماس، يعني كحدا هيك. شوف، ما كان في سوشيال ميديا، بس على الأرض كان هذا التعريف. ليش أنا راسخ عندي هذا التعريف؟ لأنه مثلا الحارة اللي إحنا فيها قليل جدا تكون فيها واحدة مش محجبة، مش شرط حجاب إسلامي. أنا كنت ساكن في منطقة كلهم عشائر أردنية، بس يعني كان هذا عشان هيك الموضوع تعريف عندي مختلف. أو إنه كانوا بتتوقع إنه بيشتغلوا عشان فلسطين كانوا هم الإسلاميين. مفهومة. فأقصد إنه لا، بقصد بالوقت اللي أنت بتحكي عنه كان في إشي كتير لافت كمان، إنه حتى مع بدايات الإنترنت ما كانش في هذا النظرة، لأنه يعني حالة الاستقطاب إنه إسلاميين وغير إسلاميين ومحافظين وغير محافظين صحيح. في العلاقة مع إسرائيل. فكان مثلا هيك بتشوف أنت صورة يعني مش كتير تمام أو مش كتير منسجمة، إنه مش محجبة مع حزب الله مثلا بعد 2006، بس مش كيف بتم تصويرها اليوم إنه أو تقديمها على إنه شوف، كانت للتعبير. إسرائيل عدو، وكان مسألة طرح إنه إسرائيل عدو فوق أي تعريف آخر. فأقصد هذا الموضوع كان صح. واضح جدا في كل مكان. وأنت هديك الفترة عشت هذا التعريف. يعني عشت هذا التعريف. يعني أنا طبعا بشكل بسيط، يعني أنا بصف سادس السابع بتروح على المدرسة بتيجي، كنت بحب أسمع الأخبار، نسمع BBC كنا. كان ساعتها مثلا حرب 2008 بتذكر كان مراسل BBC في نسمع من الإذاعة وإحنا رايحين على المدرسة وجايين. كان مثلا مراسل BBC بتذكر اسمه شهدي الكاشف، كان مراسل BBC في غزة. كانت في مذيعة دائما اسمها ندى عبد الصمد، ما بعرف هسه وين موجودين، بس انه شهدي الكاشف بعرفه، يعني تعرفت عليه مستقبلا على المستوى الشخصي. بس بتذكر كانوا عالقين في ذهني انه بالصف الثامن انت رايح فاتح الإذاعة تسمع اسم المراسل على طول، تسمع BBC. ما كان في عندنا تلفزيون في البيت، والدي ووالدتي كان عندهم قرار انه عشان نقرأ الكتب فيش شيء اسمه تلفزيون في البيت، فما عمره كان عندنا تلفزيون بالبيت. كان عندنا مكتبة واسعة فيها من كتب الأوروبيين للكتب الفقه الإسلامي، حتى كتب المعتزلة الشيعة.
كل ما بدك كان موجود في البيت، يعني ما كان في عندهم أي إطار لإلنا، ما أطرونا ربنا الله، ساعدونا في هذا الموضوع كتير. الواحد مع الوقت بيكتشف قديش هذا الموضوع قيم مستقبلا. بس ما كان في تلفزيون، فكان الإذاعة، نفتح BBC نسمع كنا. بحرب 2008 بتذكر، يعني 2007 2008 لما صار الهجوم الإسرائيلي. ترى الهجوم الإسرائيلي ب 2008 من يجي لاحقا، وإحنا بنحكي نقطة تحول في العلاقات التركية الإسرائيلية قبل أسطول الحرية، الهجوم الإسرائيلي المباغت على غزة 2008. فبصراحة نشأت أنا، بعدين درست الجامعة في الأردن، توجيهي الجامعة. كل هذه الأمور تخلي الإنسان يشعر إنه يعني يشوف الأمور حس فلسطين موجود في الأردن بشكل عالي، مش بسبب الفلسطينيين فقط. الكثير من الأردنيين، من أبناء العشائر والأردنيين الأصليين، بيتموا فلسطين أكثر حتى من الفلسطينيين. تنظيميا، جمع تبرعات، تعاطفا، دعاء. يعني بتذكر هذا الكلام، كان إمام مسجدنا مثلا حتى الآن هو مستمر في الجيش، كان هو ضابط في الجيش في التوجيه المعنوي في الأردن، إلى الآن هو موجود في الجيش الأردني أظن. كان دائما يعني يدعو ويبكي لفلسطين مثلا. كان مثلا بحرب 2008 كل صلاة في عنا قنوت، كان مثلا ندعي على إسرائيل ولا فلسطين. أنا زي ما حكيت سكنت في حي كله من أبناء العشائر الأردنية، قليل كان فيه حتى من برا هاي العشيرة، كان ناس قليلين، فضل إنه يكون ناس من برا. فيعني فأنت نشأت فعليا هي نشأة الفلسطيني أو الفلسطيني الأردني، يعني اللي هو بخلق وفي الكثير من الرموز الفلسطينية. صحيح. واليوم يوم شو الحدث اللي ممكن تستحضره اللي صار يعني شهدت عليه أو صار معك بشكل مباشر، أو شهدت عليه صار مع حدا تاني، أو بأخبار ما اللي عمل لك هذا الاشتباك مع يعني لا أخفيك، أنا متابع بسبب يعني كتركي أولا. يعني إحنا في تركيا مش من عائلة مسيسة، بس في تركيا الصراع السياسي عمره طويل، مئات السنوات، بيننا وبين أجنحة أخرى بالدولة بشكل عام، لكن الهوية عالية. هسا أنت لما تروح تكون تركي بتعرف عربي، بتسمع من العرب شو بيحكوا عن تركيا، تعرف إنه 90% من هذا الكلام مش صحيح. بس الأتراك مش مهتمين حتى إنهم يعبروا عن نفسهم، فضلا إنهم يبرروا لأنفسهم. فأنت بتشوف إنه فلسطين، طبعا فلسطين من الحالة العربية مشتبكة معاها. أنا إنسان فلسطين بروح لها، بس يعني أنا زي ما عشت في الأردن، أنا بروح كثير بعد ما يعني صار عمري فوق 18، صار عندي جواز سفر، رحت كثير على البلقان، رحت على البوسنة. بتشوف المناطق اللي بتعيش آلام. يعني بوسنة عاشت مثلا ما يشبه الإبادة، عاشت كوزوفو. يعني العصابات اليوغوسلافية والصربية سووا مجازر كثير كبير، تطهير عرقي أو ديني. وفلسطين أنا ما بشوف اللي بصير مختلف. أقصد ما بصير مختلف إنه أنت بتكون دولة حاكمة العالم. يعني كان ساعتها قصر توبكابو هون تقريبا 3 كيلومتر منا أهم من البيت الأبيض. يعني هاي المنطقة هيك كانت. لما تخسر لسبب أو بآخر، مجرى التاريخ، حكام ضعاف، المناطق اللي أنت فيها بتصير فيها مشاكل كثير كبيرة، والناس بيدفعوا ثمن هويتهم. يعني الناس ما بيدفعوا ثمن إنهم كانوا معك أو ضدك، إنه أنت آخر إشي بشكل من الأشكال أنت امتداد طبيعي لحضارات تانية كانت موجودة هون. يعني الدولة العثمانية إجت بعد السلجوقية، كانت مبايعة للعباسية الدولة العثمانية. يعني كان السلطان سلطان، بس الخليفة كان عباسي إلى عهد السلطان سليم. يعني فأقصد أنت كنت امتداد، رحت صار في تقاسم، يعني فرنسي بريطاني. ما آخر إشي هم شافوا إنه أكثر مكان، أسهل مكان ممكن يجوا يحطوا فيه الناس المزعجين عندهم هو فلسطين، حطوا فيه. يعني أنا وجهة نظري بعد ما شفت هاي الشغلات، الصين عندها استراتيجية، بتجيب المحكومين بالإعدام والأحكام العالية، ومقابل إنه تطلق سراحهم تشترط عليهم يروحوا على أفريقيا، تبني لهم مجمعات سكنية بيشتغلوا 15-20 سنة مجانا بس مقابل القوت، بعدها بيبنوا حياتهم بأفريقيا. حاليا في مدن كاملة في أثيوبيا، في جيبوتي، في نيجيريا، من الصينيين المجرمين اللي راحوا هناك مقابل إنهم يسووا. إذن هاي سياسة التخلص من أصحاب المشاكل.
أوروبيين والأمريكان جابوا أصحاب المشاكل عندهم واعتبرونا إنه إحنا زي وضع الدول الإفريقية، ما عندنا في المنطقة لا سيادة ولا إشي، وفرضوهم في المنطقة، استغلوا أواخر عهد الدولة العثمانية. هذا الموضوع ما صار بس بعد سقوط الدولة العثمانية، صار أثناءها. الهجرة صارت حتى في عهد السلطان عبد الحميد صارت، بس تسرعت بعد ذلك. هذا الموضوع صار بسبب إنه الدولة ضعفت، بطلت قادرة إنها تحمي عن هذه الأمور. فأقصد إنه أنت لما تطلع بنظرة تاريخية يفترض النظرة تكون مختلفة. يعني هذه نقطة كثير مهمة، لأنه حالة عدم الاستمرارية هي اللي بتسوي المشكلة الأساسية في التاريخ. يعني هاي النظرة المجتزأة إنه الواقع اليوم هو الأساس، هذا مش صحيح. المظالم ما بتسقط والحقوق ما بتسقط. ويعني إذا بدناش إحنا يعني أطول في هذا الموضوع كتير، بس كتركي رحت هناك بقرأ التاريخ كتير، وبرجع على تركيا. لا، عشت هذا الموضوع بصراحة حتى النخاع، إنه أنت تركي يعني كنت تقصد انت الاشي اللي استفزك يمكن اكتر انه البحث عن الرواية، انه انت كنت كتير في احداث بتكون او في روايات عم تنحكى عن عن جدودك، وهذا الاشي اللي حرك عندك اشي البحث عن مش بس هذا، يعني في إشي تاني هو حس المسؤولية. يعني حس المسؤولية بس إنه لسه ما جاوبني شيء بيتعلق بفلسطين بشكل خاص. وهذا هو كله متعلق بفلسطين، إنه أنت عندك حس مسؤولية تجاه فلسطين. بس ما بتستحضر حدث او قصة محددة اللي اثرت فيك وعملت لك غضب ما او استفزتك؟ ما بقول لك انت اجاباتك غالبيتها زي اجابات الفلسطينيين يعني اللي هو احنا نشأنا هيك وصار معنا كثير ويعني بغالبية الناس ما بتستحضر قصة. بس يعني شوف أحمد، أنا 2008 مثلا كانت محطة مهمة. كانت محطة مهمة. يعني أنا بتذكر كنت ساعتها مروح من المدرسة، طبعا ما عندي تليفون، كنت صف ثامن، بستنى كان في أستاذ مدرسة تانية كان بيجي هو بأخذني بروحني، كان جارنا. فلما ركبنا الباص كان هو مرح، لقيت وجهه متجهم. ليش متجهم؟ قال لي ما سمعت شو صار؟ اليهود ضربوا في كم شهيد وهيك. بس مش هاي الأحداث هي اللي أنا عشت جوا الحدث من أوله لآخره. يعني بالصف الرابع سمعت استشهاد الياسين. يعني هيك الحياة إجت عندي. إنه انتفاضة الأقصى لما كانت تصير كانت كل الأردن مظاهرات، فكنت دائما أشوف مظاهرات وإحنا صغار تمر قدامنا، ناس تيجي تروح. وهاي الأحداث كانت على مستوى المجتمع التركي كمان تعتبر محطات، ولا بفضل وجودك في الأردن كانت محطة؟ لا، في تركيا كمان كانت محطات كثير مهمة. أنا بتذكر والدتي كانت بتجيب مجلات تركية كل ما نيجي على تركيا، كنا تقريبا كل سنة بنيجي على تركيا، وبتجيب أشرطة كاسيتات تركية ومحاضرات، كانت كلها معنية بفلسطين، كلها. كان الحدث الأساسي ساعتها في ذلك الوقت، لأنه في جزء من منطقتها. بس بتذكر إحنا كان بيتنا برضو كان فيه كتير أشرطة ومجلات بتحكي برضو اللي بصير في البوسنة، بكوسوفو، بالجزائر. يعني بتخيل إنه إحنا في كم مجلات تركية بتصدر بتحكي عن اللي بصير ساعتها في الجزائر، العشرية السوداء والشغلات هاي. يعني أنا نشأت جوا هذا هاي كانت اشتراكات لمجلات، ما كان حدا بالبيت بقرأها، بس موجود الاشتراك عندنا، مجلات تركية مهتمة بقضايا العالم الإسلامي. كنت أجي أقرأها. يعني سطر فيش تلفزيون في البيت وأنت واحد عندك وقت كثير. كنت بتذكر كان في عندي عادة سيئة، كل كتاب بقرأه بصير أكل من زواياه، تعرف هاي بصير أمزع أكل. فكيف بعرف وين وصلت أنا؟ واو. لوين ما أكون. طيب محمد، بدي أسألك نعم. بالسنين كل من 2014 15 16 17 كان في استهداف أو استهدافات في تركيا، تفجيرات في كتير أماكن. على مستوى الوعي العام كان دائما بيتم استحضار إسرائيل بهذه السياقات. نعم. على مستوى شعبي يعني. وأنا دائما يعني رح أجيب لك من عيشتنا، من الاحتكاك من سواقين التكاسي لبياعين المقاهي، لكل هذا المستوى من الناس اللي بالنسبة لي بيعبر عن سياسة أكتر من الحديث عن الإعلام يعني، وكمان بنفس الوقت بتوجه. بس إذا بدي أفترض هيك إنه هاد كان شيء جديد أو هذا كان محطة، نعم. بمعنى استحضار إسرائيل كخصم لتركيا، ولا تريد تركيا أن تكون قوية أو ناجحة في هذه المنطقة. من إمتى بنفع نرجع هيك بالتاريخ، رجوع لورا، من إمتى بتعتقد كان هذا الاستحضار بآخر 10 أو 15 سنة؟ طب في نقطة إنه تركيا ولا عمرها عرفت إسرائيل إنها كصديق. دائما الدول ما بتتصرفش بناء على أساس الصداقة.
تتصرف في مسافة معقولة بناء على التقاء مصالحها. بس على المستوى الشعبي حتى نكون واقعيين، هذا الموضوع بلش بعد النهضة اللي سواها الأستاذ نجم الدين أربكان الله يرحمه. الأستاذ نجم الدين أربكان هو بروفيسور في الهندسة، هو رئيس فريق تصميم محرك ليوبارد، دبابة ليوبارد الألمانية، هو رئيس فريق تصميمها. هذا الكلام في خمسينيات القرن الماضي. الرجل خلص بروفيسور في ألمانيا ورجع هنا، قرر يدخل السياسة لما شاف إنه الشركات الأجنبية والغربية ما بتسمح بالصناعة المحلية إنها تنمو وتزدهر. بعد صراع طويل ل10 سنوات قرر إنه أفضل طريق لدخول لتوطين الصناعة المحلية وإنشاء صناعة محلية ودخول السياسة، فدخل السياسة أستاذ أربكان. بعد ما دخل بدأ يدخل الحروب والنزاعات على المستوى المحلي والإقليمي والدولي. لما صار نائب رئيس وزراء في 74 هو في قيادته قيادة رئيس الوزراء بلينت أجاويد عملوا عملية قبرص، وساعتها شاف شو بصير لما أنت تلمس الغرب. وفي نهايات السبعينات رسم رؤية واضحة جدا إنه الخطر الأساسي في العالم هو الحركة الصهيونية. الحركة الصهيونية هي اللي بتدير هذا الأمور، وهي اللي أسقطت الدولة العثمانية، وإحنا لازم ننظر للحركة الصهيونية كتهديد أساسي وحضاري ومركز الشرور في العالم. هاي الفكر صاغه أربكان في نهاية السبعينات. هذا الفكر كل ما بعد ذلك محاربة الصهيونية يعتمد على فكر أربكان. محاربة الصهيونية كإيديولوجية، يعني هو ضاف لبعد المصالح والبراغماتية تبعت الدولة، ضاف بعد متعلق في محاربة الحركة الصهيونية كخطر أساسي يهدد تركيا ويسعى لتفتيت الدول العالم الإسلامي وإضعافهم. وعمل مشاريع، كان عنده مشروع اتحاد الدول الثمانية، اتحاد اقتصادي للدول الإسلامية، كان عنده أكثر من مشروع في مواجهة الحركة الصهيونية. فهذه الحالة هي من السبعينات بلشت. في 98 سبب الانقلاب اللي صار أو الحجة الانقلاب إنه سوى ليلة الشهداء في قونيا وجاب صور حسن نصر الله وأحمد ياسين وهؤلاء، يعني فالدولة اعتبرت إنه هاي رجعية. ساعتها الجيش اعتبر إنه هذا أمر رجعي. بس يعني هذا الأمر مش يعني في 80 في الثمانينات مثلا، لأنه كان فكره قريب من فكر مثلا هسه الناس بتشوف إنه حزب السعادة في تركيا قريب من إيران، قربه مش متعلق في سوريا. أعتقد لو أربكان موجود ما كان اتخذ نفس الموقف من سوريا، كان واجههم وحاربهم، بس متعلق لأنه كان الثورة الإسلامية ساعتها اتخذت شعار مضاد للصهيونية العالمية الخميني. فهو شاف إنه في التقاء في هاي النقطة، إنه كان بشوف الخطر الأساسي هو الصهيونية ما بعد ذلك. فإذا إحنا بدنا نحط هذا على الصعيد الشعبي كيف انتشر، هذا سبب انتشاره أستاذ نجم الدين أربكان، أدلج الموضوع، أطره. فهذا من ذلك الوقت موجود على نسب متفاوتة من نهايات السبعينات، وهذا الكلام موجود على نسب متفاوتة. مرة كان 10% من الشعب، مرة كان 50% من الشعب. لكن إذا بتسألني إنه هذا سبب انتشاره أساسي، هو هذا الأمر الأساسي. وهذا الاشي بينطبق برضه بنفس الفترة على اليسار. اليسار ترى في تركيا مناوئ إلى الغرب ومناوئ إلى إسرائيل أكثر من الإسلاميين في بعض الأحيان كانوا، وخاصة هذيك الفترة بعتقد. هذيك الفترة. الآن طبعا اليسار بطل في يسار في تركيا، نكون واقعيين، يعني اليسار صار يمين في تركيا. الناس مثلا بتصنف حزب الشعب الجمهوري إنه يسار، حزب الشعب الجمهوري أقصى يمين، يعني يفترض بالتصنيف إنه هكذا. بس إحنا نطلع على الأوروبيين إنه إذا كان إسلامي هو يمين، إذا ما كان إسلامي هو يسار. لكن حزب الشعب الجمهوري في إطاره القومي الطوراني بهاي الشغلات هو أقصى يمين مش أقصى يسار. حاليا بطل في يسار في تركيا، نكون واقعيين، لا لهم لا أثر في السياسة ولا في أي شيء آخر، تقريبا خلصوا. لكن في الستينات والسبعينات والثمانينات كانت في تيارات يسارية قوية تشتبك مع بعضها كثير في تركيا. كانت مشتبكة حتى مع حالات أخرى، يعني مثلا كان في كثير أتراك راحوا للبنان وتدربوا في معسكرات منظمة التحرير وحاربوا، يعني وحتى بعضهم ما زال أحياء يعني موجودين في تركيا. في كثير أتراك راحوا حاربوا في ذلك الوقت منظمة التحرير.
أنا كل فترة على فكرة بتجيني هيك مجموعة من الأسماء إنه في فلان وفلان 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 هدول قاتلوا لازم تقابلهم. بيحكوا عربي ترى قسمنا. وبيحكوا عربي، بيحكوا عربي لبناني بتحسهم هيك يعني. صحيح. طب بدنا نفوت أكتر شوي بكيف تطور هذا التوتر أو هذا القلق على مستوى عسكري أكتر، وعلى نعم. مستوى هل لازم نرجع ما قبل 2016 ولا بنعتبر 2016 كمحطة؟ شوف أحمد، أنا بحب في هذا الموضوع أشرح الإطار من أوله. أنا بحب شوفك بتهتم كتير دائما تعطي السياق. ليش بحب أعطي السياق؟ لسبب داخلي قبل ما أحكي في السياق. بصراحة إحنا أعمارنا قصيرة، والمعارك اللي بتصير بين الحضارات والدول أطول بكثير من أعمارنا. يعني الباك جراوند تبعها مش بإيدنا. إحنا كلنا موجودين في معركة. يعني إحنا أنا انولدت في تركيا، مسلم، وبعدها عشت فترة يعني مساءلة، وقررت إنه لا، هو الإسلام هو الإشي الصح قيميا وحضاريا، وإني تركي وهذا الإشي الصح. بس لما قررت هذا القرار له تبعات أخرى، إنه الإسلام والمسلمين لهم معركة مستمرة من 1400 سنة، والأتراك لهم معركة مستمرة من 600 سنة، جزء من الحضارة الإسلامية. وإنت مجرد ما تقرر إنك جزء من هدول، أنت مضطر إنه تتحمل مسؤوليات هاي المعارك وتحصد إيجابياتها أيضا. يعني الموضوع مش بس مسؤوليات، لأنه الأوروبي بيكرهك ما بيكرهك لو أنت بتكون مش مسلم، تكون إنسان نتر، ما إلك انتماء إيديولوجي أو ديني أو فكري، أنت ولا حدا في العالم عنده مشكلة معك. بس أنت مجرد ما تصير عندك إشي بدك تدافع عنه، أنت صرت في مشكلة معك. أنت فلسطيني، في إشي تدافع عنه، في مشكلة معك. أقصد هي هاي الفكرة، إنه إحنا لازم دايما البعد هذا نستحضره عشان نعرف إحنا وين واقفين اليوم. أنا بالمناسبة عشان هيك تقارب أصلا موجود بالسياق نعم. الفلسطيني، لأنه في مشكلة بكل فكرة تعاطينا مع الأخبار كأخبار، بس بذات الوقت كمان يعني تعلمت استحضار من التاريخ ما يتعلق أو ما هو مرتبط في الواقع اليوم، لأنه في أحداث كبرى صار بعدها حدث عمل قطع مع ما قبله، يعني هذا كمان تعلمناه. يعني السؤال بيحكي ليش تركيا اليوم خطابها شديد ضد إسرائيل، هي أول دولة اعترفت بإسرائيل، بينما الدول الأخرى عربية تهرول للتطبيع وهي اعترفت متأخرا. هذا السؤال لا يمكن إجابة عنه إلا لما تفهم الظروف. ليش تركيا وافقت؟ ليش الدول العربية في ذلك الوقت ما وافقت؟ أنت بدك تفكك الاعتراف، فكك لنا إياه. تركيا تأسست على مجموعة ضباط شباب. هذول الضباط الشباب ما فيهم مصطفى كمال أتاتورك، والاتحاديين اللي كانوا موجود كاظم كارابكير باشا، فخر الدين باشا، هذول كلهم ضباط حاربوا في مناطق مختلفة حول العالم. حاربوا في ليبيا، حاربوا في المدينة المنورة، حاربوا في كوت العمارة، حاربوا في البلقان، في المجر، في أذربيجان، في داغستان، حاربوا في آسيا الوسطى. أنور باشا استشهد في وسط آسيا وهو بحارب، بعضهم يغطير على يد الأرمن. الجمهورية التركية تأسست على هذا الفريق. هذا الفريق شاف إنه المشي وراء الأوروبيين زي ما بدهم بخلوهم يستغفلونا وبقسموا ترابنا. آخر 150 من الدولة العثمانية بقوا يستغفلوا فينا لما خلصوا على أكثر من 3/4 الدولة العثمانية. بس بنفس الوقت أنت محتاج سياسة واقعية. هاي السياسة الواقعية أنا ما بسميها براغماتية، بسميها سياسة عملية. في فرق بين البراغماتية والعملية. البراغماتية خيار، بس إنك تكون عملي بكونش خيار. بكون في عندك الخيار الآخر، هو دائما يؤدي إلى عدم استمرار بقائك كدولة. فأنت كدولة مضطر تكون عملي، لأنه البراغماتية توحي كأنه في خيار آخر وأنه تتصرف بمبادئك. يعني دائما مصطلح البراغماتية فدائما في له شعور، في إشعار سيء مقابله، أنه كان في عنده خيار يكون مبدئي بس هو قرر يكون براغماتي. بينما في الدول هذا الكلام مش موجود، أنه أنت مبدأك تحافظ على أمتك وحضارتك، فبالتالي مضطر تكون عملي. فالبراغماتية إذا صح بدك تسمي العملية براغماتية، هي مش نقيض للمبادئية، هو فكرة أنه تحافظ على الوجود. الأتراك بلشوا أتاتورك والفريق اللي معه أعادوا تموضع تركيا كلها بعد الحرب العالمية الأولى. حسنوا شروط هزيمة الدولة العثمانية، كانت شروط قاسية جدا. المضيق ما كان مع تركيا، مضيق اسطنبول هذا المضيق كان تحت وصاية دولية. تركيا ما إلها حتى سلطة تقرر السفن بدها تمر أو ما بدها تمر، ما إلها سلطة تفتيش السفن، ما إلها سيادة يعني على المضايق. اليونانيين كانوا موصلين عند أفيون كاراسر،
الفرنسيين كانوا محتلين أجزاء من تركيا. يعني مثلا مشكلة اسكندرون وهاتاي اللي هو كان نظام الأسد بيحكي إنه لإله، يعني هاي الأراضي ترى، يعني إحنا حتى نكون واقعيين، يعني المشكلة كلها عمرها 20 سنة. ليش؟ هاي المنطقة كلها كانت للدولة العثمانية، الفرنسيين احتلوها وأسسوا دولة علوية هناك. هاي الدولة ترى مش علوية، دولة نصيرية، بس الفرنسيين سموها دولة علوية لأن العلويين في تركيا مختلفين عن النصيريين اللي في سوريا، مذاهب مختلفة تماما، يعني إشي مختلف تماما. تركيا عندنا تقريبا 8 مليون علوي، هؤلاء ما إلهم علاقة لا بالاعتقاد ولا بالفكر ولا بالمشايخ ولا في طريقة الحياة مع النصيريين في سوريا. الفرنسيين قرروا تسمية هاي الدولة باسم العلويين حتى يحطوا بوتنشل إنه يضيفوا العلويين اللي في تركيا لهذا الإطار، مستقبلا بصير مجال للاستثمار في الأقليات بعد ما الأتراك طردوا الأرمن وقاموا بالمبادلة اليونانيين اللي في إزمير وبعتوهم لليونان. فرنسيين أسسوا دولة العلويين بال36 انسحبوا وألغيت دولة العلويين، بس كانت في مقاومة تركية شديدة في ذلك الوقت. يعني الأتراك حاربوا في اسكندرون وفي هاتاي لما حرروها من الاستعمار الفرنسي. الفرنسيين هم بينسحبوا حكوا للسوريين ترى هاي الأرض لكم مش للأتراك. فكان النظام الأسد طول فترته بيحكوا إنه هاي الأرض لنا، بناء على إيش؟ بناء لأنه الزلمة اللي احتلها من الأتراك حكى لكم إنها لكم، يعني ما في بناء آخر في المنطقة، لأنه هاي المنطقة كلها كانت أصل الدولة العثمانية. whatever، الدولة العثمانية ورثت كل هاي المشاكل واختصرت عدد كثير كبير من هاي المشاكل. إيش اللي اختصرته؟ أول إشي الأرمن كان حالتهم شبيهة بحالة ميليشيات الدرزية في السويداء اليوم، مسلحين عندهم عصابات مسلحة، كل ما الروس بتقدموا بدخلوا بصيروا يحاولوا يطهروا القرى الموجودة في منطقتهم حتى يعملوا إقليم لإلهم. كل ما الدولة العثمانية بتتقدم بخبوا السلاح وبيجلسوا. هذا الكلام استمر من 1870 80 تقريبا لل 1916، تقريبا استمر 30 سنة والدولة العثمانية ساكتة. بعد 400 سنة من الحياة أسسوا عصابات اسمها طاشناق وحاولوا اغتيال السلطان عبد الحميد، فجروا على بيته، بس هو طلع متأخر من صلاة الجمعة في ذلك الوقت، طلع متأخر 4 دقائق لأنه كان بيحكي مع المفتي شيخ الإسلام. تفجرت السيارة واستشهد عشرات الناس هون في عند يلدز في نهاية هذا الشارع. لهالدرجة كان الأرمن يعني لهم وجود قوي، مدعومين من فرنسا ومن روسيا. كان عندنا مناطق إزمير، قدرنا هاي المناطق كان ربع سكانها تقريبا مسيحيين يونانيين. لما اليونانيين دخلوا وصل لافيا وكرازر كلهم يتسلحوا وصاروا يحرقوا قرى الأتراك، صنعوا يهجروهم، فكرتهم إنه يحاصروا الأتراك في مناطق أخرى. إجوا هؤلاء الفريق الشباب سواء قبل إلغاء الخلافة أو بعده، يعني بعد الحرب العالمية الأولى. أول إشي حكوا إحنا أفضل حل لاستقرار الدولة نحافظ أول إشي على اليابسة الأساسية. هاي اليابسة الأساسية تبع تركيا بدناش يكون فيها حدا أي عامل مهدد للاستقرار. نطلع كل اليونانيين منها، طلعوهم بالحرب. أولا هزموا اليونانيين في إزمير وفي أفيون الجيش اليوناني، بعدين اتفقوا مع اليونان اتفاقية، المسلمين اللي عندكم تعطونا إياهم وإحنا بنعطيكم المسيحيين اللي هون. عملوا المبادلة، أكثر من 800 ألف مسلم جابوهم هون، وتقريبا الرقم شبيه من هذا العدد ودوهم على اليونان. بعدين حكوا للأرمن إحنا بدناش أرمن هون، إنه هذا عامل عدم استقرار، بدنا إياكم تطلعوا. طلعوهم. أتاتورك على هاي اليابسة الأساسية بلش يعمل مأسسة من جديد للدولة. لما توفى أتاتورك في الأربعينات إجا بعديه عصمة إينونو. تركيا كان موقفها سلبي جدا من إسرائيل في عهد أتاتورك في أول عهد أينون. لكن في ذلك الوقت كانت بعد الحرب العالمية الثانية السوفييت بلش يطرح إنه هو بده المناطق هاي قارس لإرزرون بده إياها. كان ليه في هذيك المرحلة كان الموقف سلبي؟ الموقف سببي بطبيعة الحال اللي هو الموقف الأساسي السلبي، إنه إحنا أول شيء بدناش نعادي الحالة العربية. في الحالة العربية موجودة، إحنا بدناش نعاديها. ثانيا هم كانوا بيطلعوا إنه تمام اليهود نعتبرهم زيهم زي الأرمن، صار لهم تراب ممكن يكونوا يعيشوا فيه، بس حالة الاشتباك اللي بيعيشوه هذا مش صحيح ومش سلمي، فإحنا ما بدنا نعترف في الدولة الإسرائيل إلا بعد ما الدول العربية تعترف. كان هذا المبرر الأساسي عندهم، إنه الحالة سلبية كانت، حتى هذا في المراسلات. يعني كان
مثلا السفير الأمريكي في الولايات، السفير الإسرائيلي القائم بالأعمال في إسرائيل قبل الاعتراف كان لهم قائم بأعمال الولايات المتحدة، جلس مع السفير الأمريكي في الوثائق، جلس مع السفير التركي في أمريكا وحكى له إنه إحنا بصراحة نعول على تركيا تعترف فينا، إحنا في المنطقة ما في عنا ولا دولة معقولة ممكن نحكي معاها إلا الأمير عبد الله، يقصد الملك عبد الله الأردن، إنه رجل معقول يمكن الحديث معه. لسه ما كان صار اعتراف طبعا يعني. فتركيا كانت أبدت مخاوفها إنه هي بدهاش تسبب توتر في المنطقة. كانت تركيا خوفها الأساسي من عدم الاعتراف فوق كل إشي إنه الجزء الأكبر من اليهود كانوا بولنديين وروس، لهم علاقات قوية مع الاتحاد السوفيتي، فكانت تخشى من وجود مخفر شيوعي موجود في قلب المنطقة. وهاي نقطة أساسية لأنه إحنا بنعرف نتنياهو برضو بولندي. البولنديين المتطرفين في ذلك الوقت كانوا هم الأكثر تطرفا جوا اليهود، كان لهم أدوار قيادية كبيرة، وأكبر العمليات هم اللي تجرأوا عليها، بما فيها اغتيال المندوب السامي البريطاني في مصر اغتالوه. كان الفريق البولندي اليهودي يعني احنا بالكتب التاريخ التركي بنحكي عنهم اللوبي البولندي جوا إسرائيل، يعني بولندا ساعتها في الاتحاد السوفيتي. فأقصد هذا كان جزء من المخاوف. بس إجا عصمة أينونو كان عنده هدف، شاف إنه مساعدات مارشال ومبدأ ترومان، كان صار يحكي إحنا ندخل في الاتحاد في حلف الناتو. هذا الكلام صار في 47 قبل الاعتراف للسبسنة. كان بيحاول يكسب مساعدات مارشال في إطار وإنه يكون ضمن الدول اللي بتستفيد من مبدأ ترومان في هاي المساعدات، إنه يأخذ المساعدات ويخلي تركيا في الحلف تبع الاتحاد في الناتو ضد السوفيت، يحمي حاله هيك من السوفيت. هاي استراتيجية مين؟ استراتيجية السلطان عبد الحميد. في تلك المرحلة السفير التركي في أمريكا شاف إنه ممكن رغم التحفظات إنه إحنا نعترف، عفوا لسه ما كان هذا الكلام موجود بعد انسحاب بريطانيا واعتراف إسرائيل بنفسها، إنه اعترفت إسرائيل يعني بإعلان دولة إسرائيل، واعترفت كثير من الدول ترى الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة اعترفوا بنفس الوقت في إسرائيل. ساعتها شاف الأتراك، شاف عصمة أينونو إنه إذا صار اعتراف في إسرائيل ممكن إنه يساعد الولايات المتحدة على إنه تقبل تركيا في حلف الناتو، لأنه السفير التركي في أمريكا كان بيحكي لأنقرة إنه ما في خوف إنه اليهود يكونوا الاتحاد السوفيتي، على العكس هم مطيعين جدا الولايات المتحدة وعلاقاتهم ممتازة، فإحنا ممكن نكسب رضا الولايات المتحدة في اعتراف بإسرائيل. تم التشاور في تركيا، في آخر الأمر تم إرسال برقية إلى إسرائيل إنه إحنا نعترف طبعا كان في جزء من الملاحظات اللي بعتها السفير التركي إنه الولايات المتحدة اعترفت، روسيا اعترفت، والأهم كان هو بشوف الملاحظة الأهم إنه العرب بما إنهم دخلوا المفاوضات مع إسرائيل فهم اعترفوا ضمنيا، فإحنا ما في داعي نشتبك في هاي المعركة معه. في سببين آخرين كان بدعوهم. كان ساعتها إحنا علاقاتنا مش على ما يرام مع سوريا بسبب مطالبتهم بإقليم اسكندرون. كانت ساعتها إقليم اسكندرون أزمة حاضرة. كل هاي الأمور، لكن الدافع الأساسي والله أعلم، هذا التحليل من عندي يعني، إنه كان هو ندخل الناتو نحمي حالنا من الاتحاد السوفيتي. الروس كانوا بيطلبوا من تركيا قارس لإرزرم، هاي المنطقة الشرق بدهم يأسسوا عليها أرمينيا. كانوا في هذه الظروف تمت، لكن هذا الأمر كان رمزي أحمد، يعني هذا الأمر ما انبنى عليه إشي لا في الحروب المستقبلية في 67 وال 48 وال 73 ولا شيء. بقيت تركيا كما هي. على العكس من هذا، في الستينات تركيا رفعت سقف خطابها ضد إسرائيل بعد الانقلاب اللي صار 1960. الانقلاب ما بحب أجمل الانقلابات،
لكن الفترة اللي قبل الانقلاب كانت فترة اندماج كامل بالناتو، أثرت على صناعاتنا الدفاعية وعلى كثير شغلات، حتى دخلنا الناتو وصلنا تحت مظلتها. انقلاب 1960 كان بيهتم بتوطين بعض الأمور بإنشاء سياسة مستقلة لها هامش أعلى، فتح المجال لنجم الدين أربكان وفتح لرجال آخرين أنهم يشتغلوا في البلد. فتركيا صارت ترفع سقف الحديث مع إسرائيل، وبصراحة حتى انتهاء الحرب الباردة ما كان في تعاون أساسي بين إسرائيل وتركيا. يعني بعد الاعتراف ما صار تعاون في ملف أساسي بين إسرائيل وتركيا. إيش اللي صار؟ بال91 بعد انتهاء الحرب الباردة بلشت موجة إيجابية تلم المنطقة. إيش الموجة الإيجابية؟ الروس راحوا، الولايات المتحدة صاروا هم قادة العالم، مدريد بلش بال91 وانتهى بأوسلو، اتفاقيات أوسلو. فبالتالي المشكلة اللي في المنطقة حلت، صار أي تعاون مع إسرائيل لا يزعج الدول العربية، صارت كلها مطبعة، أحيانا لها علاقات أفضل، مصر والأردن حتى لهم علاقات أفضل من تركيا مع إسرائيل. مع وجود في فترة السبعينات طبعا والثمانينات في عامل مهم لازم إحنا نشوفه. كانت تركيا تواجه حزب العمال الكردستاني. كان حزب العمال الكردستاني برعاية منظمة التحرير له معسكرات تدريب في البقاع. هذا العامل كان كثير حساس بالنسبة لتركيا. فبالتالي بعد 91 لما صارت الشراكة صار في تبادل معلومات في هذا الموضوع كبير. اليهود يعني كان عندهم استخبارات قوية حول العمال الكردستاني الموجود في البقاع في لبنان. تعرف الفكرة اللي قبل شوي حكينا فيها اللي هو المقاتلين الأتراك اللي راحوا هناك هذول كلهم كانوا مصنفين إرهابيين في تركيا، كانوا بيحاربوا الدولة أغلبهم. هذيك الفترة كان اليسار فيها في تركيا ارتكب يعني مشاكل كبيرة، واليمين كان في مشاكل يمين يسار كثير. أنا جلست مع بعض الكبار في تلك الفترة، يعني تخيل إنه مثلا اسكندر كادوكوي كانوا معقل لليسار، بقدرش واحد قومي أو يميني يدخل فيهم، كانوا مسلحين لهم حواجز من تحت الجسر الأول لهناك كان لليمين. فاتح كانت للحركة القومية، هاي جيهانجر هون كانت لليسار. مش إنه كانت لليسار إنه أعلامهم موجودة، كان لهم حواجز بالشوارع بقتلوا الناس، انت يمين بقتلوا. آلاف الناس ماتوا في ذيك المرحلة. اللهم صل على سيدنا محمد. ففي التسعينات في ظل هاي الانفراج الإيجابية اللي صارت في المنطقة صار في بعد آخر. هذا البعد إيش هو؟ صار إنه الولايات المتحدة تضغط على تركيا في مسألة الأكراد، وتحكي إنه تركيا بتمارس انتهاكات حقوق الإنسان، ويربطوا مساعدات الأمريكية لتركيا في إنه لازم سنويا تتجدد تركيا تثبت إنه فيش انتهاكات حقوق الإنسان. في ذلك الوقت إسرائيل كانت طبعا، وتركيا كان عندها أسطول كبير من دبابات M60 وطائرات الفانتوم F4. كانت هاي الطائرات بحاجة إلى تحديث، والولايات المتحدة بلشت تستخدم عامل ضغط لتركيا. فتركيا شافت في ذلك الوقت إنه إسرائيل بديل جيد لتقوية أسطولها وترسانتها الحربية تكنولوجيا، نفس الإشي اللي بتسويه بعض الدول الخليجية الآن، اعتماد على التطور التكنولوجي الإسرائيلي في بعض المجالات. هذا الأمر ما كمل كثير، يعني هذا الأمر بلش احنا بنحكي على بداية التسعينات. هلا نحكي عن إحنا عن 93 تم توقيع الاتفاقية، صارت زيارات متبادلة 93 94. وزي ما حكيت الظرف الإقليمي كان مساعد، الضغط الأمريكي كان سبب، وهذا الإسرائيل قدموا بصراحة لتركيا، كانوا متطورين الإسرائيليين سواء في تحديث المنظومات الأمريكية. ترى إسرائيل لحد الآن بما فيها طائرات الF-35 بيشتروها من أمريكا، يعني من صحة التسمية شبه عظم. بيبنوا منظومات الحرب الإلكترونية والرادارات والأسلحة أغلبها من عندهم. يعني ذلك الوقت كانوا زي هيك. اللهم صل على سيدنا محمد. السياق طول فبحاول أستحضر اللي صار. اللي صار ما بعد مرحلة التسعينات. ما بعد بس بدي أسأل هناك يعني نعم. التسعينات محطة لما أنت بتحكي يعني بلشت تبرر الإشي هلا أو نحطه بسياق اللي هو الشيء العسكري، بس كان في مستوى النشاط الاقتصادي عالي في حينها. الاتفاقية الاقتصادية تم توقيعها مع الاتفاقية السياسية، اتفاقية التجارة الحرة. قبلها ما كان في نشاط اقتصادي. كل هذا الحديث صار في 93 94 في إطار هاي السنتين ل3 سنوات. يعني هذا في عهد ديميريل كان مسعود يلمص
هاي كله يعني نحكي بلشت المحادثات بال92، في ال94 أثمرت الجهود. اوكي. وفي المرحله حزب العمال كردستان اللي كان في علاقات مع منظمه التحرير وكان في تعاون استخباراتي مع اسرائيل. لا هذيك ما كان في هذيك المرحلة، أنا نحكي بحكي قبلها. هذيك كان قبلها. بس هذا الاشتباك في، بديش أسميه عدو مشترك، بس اشتباك في مسألة الأعداء ساعد في التسعينات إنه يكون هذا الحوار موجود، إنه هذا الاشتباك في تلك الملفات ساعد. لا مفهوم. انا بدي اراكم بالمسار، لانه كمان تغيرت المعادله هذه بمرحله ما، يعني صار كمان يتم استخدام العلاقه مع حزب العمال الكردستاني للضغط صحيح. على تركيا بمرحله صحيح. لقدام بالضبط. شوي يعني. فهاي التسعينات صارت، وبصراحة تم توقيع اتفاقيات كثيرة في ذلك الوقت. اتفاقية تطوير دبابات تركية، اتفاقية تطوير المقاتلات الفانتوم التركية، اتفاقيات تدريب مناورات عسكرية. اليهود عندهم مشكلة كان إنه ما عندهم أرض يسووا عليها مناورات جوية، يعني المنطقة الجغرافية الموجودين فيها ضيقة جدا، يعني مزاحا، يعني لو تدعس على البنزين شوي في الأف 16 تطلع من المجال الجوي، يعني ما في مجال يسوي فيه تمرينات. فهم كانوا ساعتها طلبوا من تركيا، كانوا بيسووا مناورات عسكرية مشتركة في تركيا فوق قونيا، لأنه قونيا سهل واسع جدا وسط تركيا. طبعا الآن يهود بيسووها في ألمانيا هاي المناورات. في قونيا الآن المقاتلات القطرية بتسوي مناورات مع الجيش التركي حاليا. فهذا الحدث بلش يتوتر متى الاتفاقيات، مع الانتفاضة صار بلش التوتر يصير. شارون دخل الأقصى. معلش قبلها لحد 2000 هون، لأنه هون يعني في نعم. محطة. بنفع تحكي لي لحد 2000 أو قبل اليوم ب2000 كيف 7 أكتوبر 6 أكتوبر لأي درجة كانت قوة العلاقات على مستوى بالسياقات الصناعات الدفاعية، وعلى مستوى اقتصادي، وعلى مستوى استخباراتي؟ نعم. هل ممكن نستحضر قصص اللي تساعدنا نشوف المستوى العلاقة في حينها يعني أنا لوين كان أعرف لك واصل؟ المستوى كالتالي: اقتصاديا تم توقيع اتفاقية تجارة حرة، وتركيا استفادت من التكنولوجيا الزراعية الإسرائيلية والصناعية الدفاعية أيضا، بس الزراعية استفادت منها كتير. اليهود متطورين في التكنولوجيا الزراعية، فكان بيتم استيراد حبوب من إسرائيل. هاي النقطة. النقطة الثانية في الصناعات الدفاعية في 3 ملفات رئيسية. الملف الأول المسيرات. اليهود كانوا متطورين جدا في المسيرات، كان عندهم مسيرة هيرون، الأتراك أخذوها وكانوا بيستخدموها لمراقبة أعمال عمال الكردستاني في جنوب شرق تركيا. كان في تطوير دبابات التركية الأم 60، تطوير مقاتلات الفانتوم والمناورات العسكرية. فهي هاي الملفات الأساسية كانت. ما تطورت لملف أساسي أكبر، إنه إنتاج سلاح مشترك بشكل من الأشكال. وبصراحة أنا هذه الفترة ما طولت أكثر من 10 سنوات. حتى قبل ما يجي عدالة والتنمية، أجويد كان رئيس وزراء لما بلش انتفاضة الأقصى، وشارون اقتحم نفس الأقصى في عهد أجويد. يعني صار يحكي هذا اللي بيسووه إرهاب دولة مش مقبول. فأقصد ساعتها بلشت تركيا كدولة برضو على مستوى الخطابة، على مستوى الخطاب. وصل العدالة والتنمية للحكم، ما لمس الاتفاقيات، كملت. يعني كان عنده ترتيب أولويات معين، لكن ما تم توقيع اتفاقيات جديدة. بلش سقف أردوغان بالانتفاضة الأقصى يحكي مثل على اغتيال أحمد ياسين، أردوغان صار يحكي هذا العمل إرهاب دولة. بلش الخطاب ساعتها يرتفع. لكن تركيا كانت مكملة في بعض المسارات، مثل كانت تركيا حريصة أنها تعمل هي وساطة بين فلسطين من جهة وسوريا من جهة وإسرائيل من جهة، سلطة وإسرائيل وفلسطين. كانت حريصة أنها تسوي وساطة. هذا الكلام ب2007. لكن اللي صار أثناء عملية جهود تركيا للوساطة، إسرائيل بدون سابق إنذار قامت في عملية 2008، قصفت غزة. هذا الأمر هو اللي وضع البريكات الأخيرة لتركيا مع إسرائيل، إنه أنت بتحاول تمشي بمسار تعتقد أنه لمصلحة الجميع، وهذا المسار اليهود بيتصرفوا فيه بهذا الشكل، بشكل وحدي بيروح بضربه. هذا لا يعني أن تركيا كانت منفتحة لإسرائيل على الآخر. أنا زي ما حكيت في سياق سياسي معين صار في ذلك الوقت، بناء عليه صارت. بس بنفع ناخد محطة كمان مهمة بعتقد غزو العراق، اللي هي غيرت المنطقة كلها أو تعريف المنطقة
يعني صحيح. تعريف المنطقة كيف أثر برأيك على تعريف إسرائيل لتركيا وتعريف تركيا لإسرائيل؟ يعني أنا هسه بصراحة ما بستحضر عملية تعريف معينة مباشرة بالنسبة لإسرائيل وتركيا، بس أنا أعتقد وجهة نظري إنه تركيا انزعجت جدا من احتلال العراق، كونه رأت إنه الولايات المتحدة بتدخل في الشرق الأوسط وهذا لازم ما تدخل فيه. تركيا هي الدولة الرئيسية في الشرق الأوسط، فأنت بتيجي على الحديقة الخلفية لتركيا بدون ما تستأذنها، بدون ما تنسق معها. هاي مشكلة بالنسبة لتركيا. مشكلة تركيا إنه أي طرف خارجي يجي من برا عشان يشتغل. كانت عندها مشكلة مع التحالف الدولي أيضا. ليش يجي طرف من برا على المنطقة؟ حتى لو بدي يحارب داعش، إحنا بنحارب داعش. مشكلة تركيا أيضا مع بعض الدول العربية كانت في الفترة الماضية إنه أنتوا في إطار خلاف سياسي داخلي ليش بتستقوا بالخارج؟ كنت حاربوا إيران ليش بتجيبوا الخارج؟ هاي مشكلة بالنسبة لتركيا. هي تصنف إسرائيل خارج، لا تصنفها دولة منطقة بالمناسبة. تركيا هي تصنفها جزء من امتداد من الحضارة الغربية. تصنيف إسرائيل بالنسبة لتركيا مش تصنيفها إنه زيها زي الأردن أو زي دولة تانية. حتى العلاقات معها على بناء على هذا الشكل، يعني كل شيء مبني على هذا الإطار. فأعتقد انزعاج تركيا الأساسي كان هو هذا الأمر، إنه وهو اللي غير بالنسبة لتركيا يعني ردات فعلها في كتير شغلات. هو هذا الأمر إنه دول خارجية ممكن تيجي وتفرض معادلات هون. هذا مشكلة كبيرة مش بس لتركيا، يفترض تكون مشكلة الكل. يعني ما بصير واحد يجي من 2000 كيلومتر برا ويجي هون لا ويكون دخوله من القواعد الموجودة في الدول المجاورة. مثلا برلمان تركيا رفض إن الولايات المتحدة تستخدم تركيا قاعدة للدخول. في إشكال يعني كان 2008 ليه ما حطها بنظرك مهمة؟ لأنه تركيا كانت بتحاول تعمل وساطة. إسرائيل راحت في نص هذا الوساطة، راحت ضربت غزة. فهي تركيا شافت إنه إسرائيل ما بتهتم بجهود الوساطة ومش ذات مصداقية. والأهم من هذا تركيا رأت إنه إسرائيل دولة مشاغبة لا تعرف حدودها. لازم الدولة تكون تعرف حدودها هي بتتصرف. طب بنفع أسأل أنا هون نعم. إنه لما بنحكي بهذا الشكل تركيا عادة بنحكي عنها على مستويات، مستوى استخباراتي، مستوى عسكري، مستوى سياسي. انت لما بتكون تحكي تركيا بتكون جامع كل المستويات؟ صحيح. ولا في اشي بتطور مرة بعد مرة؟ كله أنا أحكي لك إشي. بعد وصول أردوغان للحكم نقل البلد في كل الأصعدة أضعاف مضاعفة، في الجانب الأمني، في الاستخباراتي، في العسكري، في الصناعات الدفاعية، في الجانب السياسي. وبتحركوا مع بعض. بتحركوا مع. في الجانب الدبلوماسي صارت الجواز يعني التركي يدخل عدد كبير جدا من الدول بدون فيزا، ما كان زي هيك. مفهوم، بس قصدي بمعنى مثلا بالشكل اللي انت بتقوله لما بنحكى فرضا على بيطلع خبر انه القبض على خلية موساد مثلا شغالة او فاعلة هون، بدي اتعاطى معه انه هذا يعني عمل استخباراتي مع عمل سياسي بذات الوقت بهذا الشكل. صحيح. بس أنا بدي أحكي إشي هون. أنا ما بفصل كتير بالشغلات اللي بتسويها تركيا. وأنا اشتغلت يعني مدير سنتين بمؤسسة حكومية تركية يعني في التلفزيون التركي. تركيا دولة متكاملة. عندنا الدولة ما بتشتغل فيش ذراع بيشتغل بدون التاني. شوف احنا بنسوي عملية عسكرية بس في جانب مدني، صناعات دفاعية بتشتغل احنا بنستخدم سلاحها. في عنا وزير خارجية بروح وبفرض الموضوع على الساحة بيحكي هذا بدكم تسووه بهذا الشكل. الدول تشتغل بشكل متكامل. عنا بتركيا، وفي تركيا في عهد أردوغان بطل في أجنحة في الدولة. في شيء؟ لا حسيتك انه في لا انا سمعت بس رجة التليفون. لا تمام. بالمونتاج بنشيله هذا صح. عادي رواك، احنا بنعملش مونتاج فمنريح حالنا بهاي القصة. في عهد أردوغان صارت في قيادة موحدة. هاي القيادة الموحدة بطل. زمان كانت تركيا فيها تسابق قوى. حاليا فأنا لما بحكي تركيا بحكي وأنا مرتاح إنه في وحدة قرار رئيسية في هذه الأمور. هذا اليوم تمام. أنا بحاول بس أقرأ الإشي. ب2008 نفس الشيء كان يعني كان في بعض الخلافات. مثلا الجيش كان عنده وجهات نظر مش في السياسة الخارجية، بالسياسة الداخلية كان. بالسياسة الخارجية عندنا ما بتصير هاي التجاذبات. يعني مش بهالبساطة بتصير تجاذبات في السياسة الخارجية عندنا.
خلص اللي معاه الختم بيمشي والتانيين وراه. ممكن يصير انتقاد من هون انتقاد من هون، بس السياسة ككل ما بصير. لأنه كمان من مكان تاني، يعني قبل ما نبلش نفسر بالتاريخ اللي كتير قريب، بتشوف أنت إنه في إغلاق نافذة مثلا، بس خليت نافذة مفتوحة. صحيح. يعني دائما بالعلاقة مع إسرائيل. فعشان هيك عم بجرب كمان أشوف إنه في أكثر من مستوى داخل، يعني في دولة تركيا دولة مؤسسات. صحيح. يعني فهي كمان ما بتتحرك بمنطق إنه يعني في هذه يعني كمؤسسة واحدة، في أكثر من مستوى فيها، ودولة مؤسسات كتيرة، أو في مؤسسات داخل الحكومة ومؤسسات من خارجها يعني كمان نعم. داعمة. فمن هذا الباب باجي بتطلع عليها إنه بمرحلة من المراحل إيقاف العلاقات مثلا، بس خليت الشيء الاقتصادي، أو خليت مثلا مستوى أمني شغال وفاعل، نعم. بتم تبرير كل مستوى بشكل تاني. فبحاول أشوف 2008 أنت عم تحكي على بس بدي أضيف إشي، هذا مش سبب اختلاف وجهات نظر المؤسسات. ما حكيت أنا، ما نعم. عرفته كاختلاف، أنا بعرفه فعليا على إنه في أكتر من مستوى. صحيح. لأنه بالعلاقة مع إسرائيل طوال الوقت كان في بعد استخباراتي موجود، وفي بعد التطوير الصناعات كيف تفضلت، وفي المستوى الثاني السياسي كمان، وبالإضافة للشيء الاقتصادي. هدول ولا مرة تم قطع معهم بالكامل، يعني بكل المراحل اللي إحنا نحكي عنهم، وأعتقد حتى اليوم. صح؟ صحيح. أوكي. لا اليوم صار في قطع كامل تقريبا بالكل المستويات هذه. لا. مع يعني حاليا القنصلية والسفارة موجودة بس ما في سفراء، يعني بس إنه ما تم إعلان قطع العلاقات الدبلوماسية كاملا. يعني هذا المستوى ما وصلنا. بس في كمان دول المنطقة اليوم بطلت، يعني في حالة من التشابك اللي موجود اليوم. بعتقد يعني من الصعب انك انت تتجاوز او تقطع علاقة كاملة موجودة. يعني انا صرت عم بشوف كيف اسرائيل صارت فارضة حالها في المنطقة، واحنا هلا عم نعمل هيك بالسياق التاريخي. فارق بين انه في مرحلة ما انت كنت قادر تتجاوزها بشكل كامل، بس انت اليوم صرت اذا بدك تعمل ملف على مستوى الناتو، او بالعلاقة مع اوروبا، او بالعلاقة مع امريكا، مضطر تقدم فعليا ورقة ما يعني في إسرائيل، أو تبرر، يعني بعيدا عن كل شيء بصير. يعني هذا كان دائما زي هيك. أنا أعتقد صحيح. الإشكال الأساسي إيش كان؟ دول المنطقة في عندها إشكال كثير كبير في تحديد الأهم والمهم في علاقاتها وأولوياتها. يعني بعد هجوم إسرائيل للدوحة، تمام، سقف طموحنا مش عالي إنه يصير في قصف عربي مشترك لإسرائيل، لأنه قطر قوتها لحالها لا تكفي لضرب إسرائيل. بس حتى ما تمت على إعلان قوة عربية مشتركة للدفاع. يعني تمام، بدناش قوة هجوم، طب قوة دفاع ما في. إيش سبب هذا الأمر؟ اختلاف في تعريف المخاطر، اختلاف في تعريف الأولويات، سمي ما شئت يعني. بس ما في وجهة نظر إقليمية. هاي مشكلة. تركيا بتحاول تبني هذا الأمر. تركيا إذا بنلاحظ فترات الإيجابية الإقليمية كانت علاقاتها جيدة مع إسرائيل، فترات السلبية الإقليمية كانت علاقاتها سيئة مع إسرائيل. يعني أسباب النزاعات ما كانت تركيا، أو اختلاف مصالح مباشر بينهم لفترة من الفترات، كان متعلق بفلسطين أو بالقضايا الإقليمية الأخرى. إحنا الجانب الأساسي اللي بدي أحكيه هون أحمد، إنه 2008 بلش هذا التوتر يصير، وبعد هذا طبعا مباشرة ب 2008 بعد الحرب بكم شهر راح أردوغان على دافوس، حكى لشمعون بيرز أنت قاتل أطفال، وهاي 1 minute المشهورة بدافوس، وطلع. أردوغان كان غاضب جدا. وبعدها صار أسطول الحرية، خلص صار هذا مرحلة تم إيقاف التعاون العسكري بشكل كبير جدا، تقييد التجاري إلى مستوى معين، عدم إنشاء شراكات جديدة. صارت بعد الجانب العسكري صار الوضع بهذا الشكل بعد أسطول الحرية. وبعد أسطول الحرية لليوم إحنا بنشوف إنه في الربيع العربي تركيا ترى إنه إسرائيل هي سبب عدم استقرار كبير خلال مرحلة الربيع العربي، وإنه ممكن كان بعض الدول تنجح التجربة لولا إسرائيل. مثلا سوريا، إسرائيل ضغطت حتى ما تدخل الولايات المتحدة أو الناتو، لأنه شافت إنه مرسي إسلام سياسي على الحدود، ولو صار إسلام سياسي ثاني على سوريا ممكن يشكل خطر عليها، يصير تحالف في الشرق المتوسط تركي سوري مصري يهدد إسرائيل.
شافت إنه مرسي بدعم غزة بشكل كتير كبير، فكان لها دور في إقناع الولايات المتحدة والناتو في عدم التدخل لإسقاط بشار، بدلا من هذا الحفاظ على مستوى معين من الفوضى. وبعد ما شافت إسرائيل خطوط الربيع العربي، شافت إنه الشعوب ممكن تتحرك وتصير في مؤسسات دول حقيقية. أنا بسميها، بديش أسميها ديمقراطية. أقصد الدول الحقيقية الدول اللي بتمثل إرادة الشعوب. لما تكون الدولة ما بتمثل إرادة الشعوب، بصير الرئيس يعرف إنه سبب بقائه هناك أو سبب مجيئه إلى هناك مش إنه الناس مقتنعة فيه أو إنه سوى إشي للبلد. مجموعة توازنات، من بدينها في ناس رضيوا عنه، في ناس دافعوا عنه، في ناس ذكروه بالخير في مكان معين، كمل. فبصير الرئيس همه يحافظ على هذا على سبب بقائه في الحكم. يعني هو ليش موجود في الحكم؟ لأنه بهاي التوازنات هو موجود. تركيا كانت تدعم التحول الديمقراطي في العالم العربي بشكل كبير جدا، مش في إطار إسلامي، مش في إطار إيديولوجية إسلامية، في إطار إنه لما الدول العربية تصير في عندها إرادة ديمقراطية، بصير في عندها مؤسسات تقدر تبني معها علاقات مؤسسية تحافظ على مصالح الطرفين. يعني مثلا تركيا كانت بتحاول تقنع مصر من 2017 في الشرق المتوسط إنه اليونان وإسرائيل بوكلوا حقك. بعد 8 سنوات مصر اقتنعت بهذا الكلام. قبل شهر اليونان اعتدت على حقل له صلاحية لمصر. مصر احتجت على هذا الكلام بمذكرة رسمية، وبعدها بدأت مناورات مع تركيا. بس أعتقد لو كانت في أنظمة ديمقراطية كان هذا الكلام أسهل بكثير، أسرع بكثير. هذا نقطة مهمة. ليه بتربط هذا الاشي بالديمقراطية؟ أنا بفكر إنه يعني الاشي بدي مش بالديمقراطية. بتعريف الدول بس أحكي لك لتوجهاتها شيء. الخارجية، وبذات الوقت قوتها قدام إسرائيل يعني. بس بدي أضيف شيء. عشان هيك أنا حكيت الدول الحقيقية مش دول ديمقراطية. تركيا دعمت الديمقراطية في سبيل أن تتحول تكون في دول حقيقية في المنطقة. أقصد الدول الحقيقية الدول يكون في عندها تعريف أمن وطني وأمن قومي خاص فيها، بعيد فقط عن النخبة الحاكمة. يكون في بعد استراتيجي أكبر. ما بحب يعني أكون أنا في دور كأنه أنظر على الدول العربية أو أهاجمها، لأنه أحيانا بتحسسوا يعني. لا طبعا. بس الفكرة إنه تعرف أنت مربك وضعيتك من أي ناحية؟ يعني من ناحية النشأة مع اللغة العربية القوية كتير، مع كمان الخلفية نعم. اللي موجودة، فأنت بتقدر تحكي بالملفين كتركي بالكامل وكعربي بالكامل، تقدر تلعبها نعم. هاي وتعمل تناقض عند الجمهور. يعني أنا هذا الكلام دائما بحكيه مش من باب النقد أبدا، من باب التحليل ومن باب الواقعية. إنه مثلا الدولة العثمانية ما كانت دولة ديمقراطية، كانت دولة رجل واحد، السلطان كان بحكم. لما كان السلطان كان قوي كانت الدولة بتتطور بشكل كثير كبير. بس لما السلطان يجي واحد ضعيف كنا بنضعف كثير. مشكلة كانت هاي في الدولة العثمانية، أثر على كثير شغلات هذه. فمهم أحيانا إحنا نستخلص الدروس الفترة الماضية. الشغلة الثانية، وجهة نظر تركيا كانت إنه فكرة الأمن الإقليمي، إنه إحنا في تنافس إقليمي لازم هذا الكل يقبله، بس هذا التنافس الإقليمي مش عداوة استراتيجية. هذا نقطة مهمة. فلازم إحنا لما يصير في خطر استراتيجي بيهدد المنطقة ما نبدي التنافس الإقليمي على الخطر الاستراتيجي. عادي نعمل ريفيرس في التنافس الإقليمي، ولا إنه نجيب العدو الاستراتيجي اللي هو لما إجى على العراق الأمريكان مشكلة كانت. يعني لحد الآن مثلا أنا كنت في السعودية قبل فترة وزرت مركز دراسات، ورئيس مركز دراسات حكى لي جملة، سعودي هو، حكى لي جملة قال لي إحنا خسرنا العراق لصالح إيران بعد الغزو الأمريكي. طيب لو كانت دول المنطقة بتعرف هذه النتيجة، هل كانت حتدعم الغزو الأمريكي بهذا الشكل؟ لا. طيب كانوا متوقعين نتيجة أفضل من النتيجة اليوم الموجودة باليوم؟ ما أظنش. حتى فكروا في النتيجة، فكروا في ذلك الوقت إنه لازم صدام يروح. هاي مشكلة، هذا مش تفكير استراتيجي يعني. لا، وبعتقد كمان في حين الدول ما كانت بقوة اليوم، يعني مع فارق شو تعريفنا للقوة. لا بس قصدي حجم الدول وقتها وحجم تأثيرها. يعني جرب انت هيك تطلع عليها في أثر رجعي، وأنا مش من مكان التبرير بالمناسبة يعني، بس
بس كمان هذا اللي كنت بحكي لك إياه، لما الواحد بصير يرجع للتاريخ بده يرجع لك لظرفه كمان بالكامل. اليوم فعليا الدول العربية تتنافس عشان على مستوى اقتصادي وعلى مستوى سياسي إنه تحضر بملفات خارجية عشان تحضر نعم. يعني تقوي دورها برا، مثل قطر، مثل السعودية، مثل عمان، يعني مع فارق التشبيه بين كل حدا بينهم. بس وقتها كان الإشي كتير أقل من هيك يعني. فأنت لما بتيجي بتحكي على دولة مثل من دول الخليج اللي تاخد قرار بغزو مش بس دول العراق. الخليج قصدي، يعني أقصد حتى مثلا إيه كان في تحالف مثلا أردني مصري يمني عراقي بال91 تأسس بعد حرب الخليج، اتفتت بدون اتخاذ موقف حتى. يعني ترى أنا بشوفش إنه كانوا كتير ضعاف لهذه الدرجة، بشوف إنه لسه كان في على الأقل تحالفات عربية ما كانت تطبيع لهالدرجة، ما كنا مفتتين من برا لهالدرجة. كان بداية التفتيت إنه الولايات المتحدة دخلوا على الكويت، بس ما كنا لهالدرجة مفتتين. يعني الكويت مثلا كان لها دور رائد كبير، يعني احنا نعرف تقريبا بذور حماس وفتح انطلقوا من الكويت، يعني كبذور الاجتماعات الأولية صارت كان لها رعاية كثير كبيرة للملفات. بس هو الأساس الفكرة، النقطة اللي بدي أحكيها إيه لأي مدى كان موجود فكرة الأمن الاستراتيجي أو الفكرة الاستراتيجية لدول أمن قومي ووطني ورؤى وأبعاد بعيدة، ما أعتقد كان موجود. أعتقد هذا هو المشكلة. هذا بلش من جديد يحط أولويات، هاي الأولويات، بس حتى هاي وهذا اللي الأولويات عمل من الدول اليوم أقوى، يعني خلاها أقوى على الأقل على مستوى الحضور. واليوم أنت بتيجي تطلع إنه مواقف سابقة أو قصص سابقة لو صارت، يعني مثلا تعرف بس بهديك هو أحمد ب67 مثلا كانوا كلهم أقوى. ليش أقوى كانوا؟ إيه كان عندهم قدرة تحالفات سياسية كبيرة، كان عندهم تحالف مع باكستان، كان طيارين باكستانيين بيجوا بيحاربوا في الأردن، كان السعودية بترسل تعزيزات رسمية، العراق كان بيرسل جنود. اللي صار بعد 67 73 اليهود فتتوا التحالفات، وهذول تركوا النظرة الاستراتيجية تماما، كل واحد ركز في البيئة تبعته، فما كان يمكن البناء عليه لم يبنى عليه. ولا في تركيا من هذيك في تلك الوقت من المرحلة، بس هي ما كانت حاضرة، بس الدول اللي كانت حاضرة كان لها قوة، كان في إشي بتقدر تبني عليه ما بنت عليه. وبهذا الوقت بتعبير نتنياهو قامت إسرائيل بتفتيت التحالفات العربية. لما وصلنا إحنا للموقف الحالي، الموقف الحالي كل دولة قوية بحد ذاتها، بس كتحالف سياسي إحنا في أضعف حالاتنا. يعني قطر تضرب زي ما حكيت، لحد الآن ما في موقف استراتيجي عربي، بس هذا الكلام ما كان في ذلك الوقت بهذا الشكل، كان ممكن يكون أحسن. فهذا اللي قصدي فيه. أنا بدي شايف عنصر المفاجأة مثلا بضربة قطر. يعني أنا بفكر تخيل كيف عمل حالة إرباك، وحتى إرباك على مستوى تعريف الدول لذاتها لنفسها ولدول المنطقة بما فيها إسرائيل. يعني هذا اللي بحاول أقوله، أنه كمان إسرائيل بدورها في المنطقة دائما كانت تعمل يعني تعول على الصدمات أكثر من شيء تاني. صحيح. وحتى فكرة غزو العراق في حينها إحنا ما كناش أصلا يعني كأطفال ولا اليوم بأثر رجع الواحد بقرأ على الموضوع، الصحفيين اللي دخلوا وبادروا كانوا جزء من الموضوع، ما كانوش حتى شايفين المسار هذا كلياته، أو ما كانوش حتى أنا متوقعينه. مثلا يعني بتذكر أيام غزو العراق كنت أشوف الصور، كنا بنشتري في صحيفة أردنية آخر صفحة لها كانت كلها صور ببعتوا، كان واحد بتفتت. طب يا عمي معقول؟ كانت مثلا بتذكر صورة جنود عراقي، جنود بريطانيين ينتشرون في ناحية الناصرية في البصرة، يعني هاي متذكر هالصورة بالعنوان مكتوب تحتيها كان جنود هيك زوم اوت. كنت بتذكر صورة جنود أمريكان يعبرون جسر بغداد وفي لا إرباك، كان إرباك حقيقي. إيه يعني صدمة كانت. أنا كنت بمشي وأنا صف رابع وشفت الصور، طلعت أمشي أخذ لفة بالحارة وأرجع أفكر، أرجع أطلع على الصورة. طب ما قبل بأسبوع كنا بنشوف بالمجلة صور مقاتلين صدام حسين وبالكلاشنات كانت الإرباك. كانت الإرباك. بس كمان بنفس الوقت إحنا لما بنحكي مثلا على مستوى شعبي، يعني ما بشوف المستوى الرسمي بذات العين يعني هيك. وحتى لو إنه اليوم بأثر رجع بشوف إنه كانت دولة ضعيفة تعتقد إنه يمكن التعاطي مع أمريكا بحسن نوايا يعني وتستفيد منها بشكل أو بآخر. كان في سذاجة، بس كمان هذه السذاجة فعليا نقدرش نتعامل معها بهذا الشكل، وكان في تعامل يعني واضح. أنا بدي معلش هيك أعمل قفزات هلا معك. حكيت أنت فعليا على القطع اللي صار بقضية أسطول الحرية أو مافي مرمرة وقتها، كويس. لما رجعت العلاقات مرة تانية
لما رجعت العلاقات مع إسرائيل صارت يعني نقاش داخلي ما بين الإيهاها وما بين المستوى الرسمي فعليا على رفض عودة العلاقات اللي موجودة على سبيل المثال. اللي يعني حكوا إحنا ما بنقبل المساعدات الإنسانية، ما بنقبلش التعويضات. بقصد وكان جزء من النقاش وقتها انه انتوا يعني انتوا لما نزلتوا السفينه هذه ما اخذتوش راي الحكومه على صحيح. مستوى رسمي. أنا أحكي لك شو اللي صار بالضبط. بدنا نرجع لورا. أحكي لك شو اللي ناخذ صار. هذا التصريح ونرجع فيه لورا. تمام. أسأل إيها طلعوا واستفادوا من الوضع. طبعا إيها حاليا من أكبر المنظمات العالمية مش بس التركية، صار لهم مكاتب بجنيف وبالأمم المتحدة. طلعوا في أسطول الحرية. كان في مناخ عام إنه حصار غزة جائر، موقف السياسي التركي ضد إسرائيل. أخذوا يعني الإجراءات اللازمة اللي لازم تصير وطلعوا بالسفن. لكن إيها بشكل عام هم سياسيا مش جناح العدالة والتنمية، هم مؤسسة مجتمع مدني أغلبها بما فيهم رئيسها هم من المقربين من أستاذ نجم الدين أربكان الله يرحمه. هم تأسسوا في نصرة لمسلمي البوسنة في 91 و 92. بدايتهم كانت في ذلك الوقت، فإلهم تجربة رائدة كانت. هسا اللي صار لما تركيا بلشت تعمل مسار إعادة لملمة الأمور، وبصراحة أنا ذاك المسار كان ب 2015 والخلاف اللي صار. تركيا شافت فترة الربيع العربي بعد الانقلاب في مصر وتدهور الأوضاع في سوريا إنه لازم تعيد لملمة الأوضاع في المنطقة، وبدأت في مسار مع إسرائيل. هذا المسار ما عمره اكتمل ولا عمره تطور، لكن اللي صار ساعتها في ذلك الوقت إنه ليها سووا تصريحات. ساعتها طلع أردوغان صار يحكي خلي مؤسسات المجتمع المدني تشوف شغلها، وخلي السياسيين يشوفوا شغلهم زي ما إحنا بنسوي شغل مؤسسات المجتمع المدني، خليهم يشوفوا الشغل السياسي تبعنا، يخليهم في حالهم. ساعتها بصراحة صار في سقف حديث مرتفع، ولها يعني مؤسسة قوية. قصدي محمد الردود الفعل سواء التصريح أو الرد على التصريح الرسمي ومن الإيهاها بخلينا بفرض علينا نرجع نقرأ شو صار وقت قطع العلاقات بشكل مختلف. نعم صح؟ يعني في حينها النظرة كانت أنه في أسطول نازل فعليا يمثل الجهات الرسمية التركية بهذا المنطق أو يمثل كل تركيا. نعم. بعدين بأثر رجعي صار في لما انقرأ هداك الموقف في سياق تبرير التطبيع أو عودة العلاقات برزت التميزات. صح؟ شوف بدي أحكي لك إشي. في موضوع الإيها موضوع ما في مرمرة أكثر. ما بمرمرة. أنا عم بسأل عنه. لا أنا بس بسميه عشان أزمة إيها. ليش؟ اسمح لي بس هون نعم. أنوه عم بجرب أسأل على القصة هذه لأنه دائما في إشي وقت قطع العلاقات في موقف أو في تصريحات. نعم. وقت عودة العلاقات في تصريحات يعني بتكون بتعيد قراءة الموقف هذا. نعم. أنا بديش أسميه إعادة قراءة موقف لأنه الموقف ما بتناقض. هو الفكرة وين؟ إنه تركيا دولة إلها عدة أذرع بما فيها مؤسسات المجتمع المدني، وإيها قاموا بدور كثير كبير، طلعوا بأسطول عالمي من تركيا. طبعا لأنه السفينة كان في عليها مواطنين أتراك واستشهدوا، ساعتها كانت مسألة التعويضات فرضت. أنا أعتقد إنه تركيا بكل الأحوال لولا نتيجة الربيع العربي لما كانت إعادة التطبيع. يعني لو الربيع العربي سار بمسار آخر ما كان التطبيع رجع أصلا بكل شكل من الأشكال. بس صار في ظرف إقليمي حساس جدا. مصر صار فيها انقلاب، سوريا النظام كان على وشك السقوط، الولايات المتحدة أمسكت عين التدخل، روسيا دخلت، صار في دخول كثير كبير، فصار في مسار التطبيع. أنا بديش أسميه إعادة قراءة بقدر ما بدي أسميه إنه أردوغان رجل ذكي. أثناء إرسال أسطول الحرية هو ما أرسلها ولا شارك في فعالياتها بأي شكل من الأشكال، ما كانت حكومية، إجراءاتهم رسمية وطلعوا. فبالتالي هو ما تحمل مسؤولية سياسية عن الموضوع، بس هي حسبت له إنه هو وقف وراء هذا الأسطول وبناء على إنه استشهاد مواطنين أتراك قطع العلاقات. بس لما هو قرر إعادة العلاقات
بشكل أو بآخر أو تطويرها، إنه نحكي عن تطوير العلاقات، دائما علاقات ما وصلت لمرحلة الصفر. لما شاف معارضة الإيهاها هو انزعج. انزعج من فكرة إنه هو بيعتقد إنه هو اللي يقود هاي المسيرة أصلا، فكرة تقليل نفوذ إسرائيل ومكافحتها، فهو شعر إنه في مزاودة عليه. وبصراحة يعني هذا التوتر لو ما صار 15 تموز كان ربما يعني إيهاها كانت واجهت ضغوط إضافية. بس لما صارت المحاولة الانقلابية حقيقة إيهاها وشباب إيهاها كان لهم الدور الأكبر في منطقة الفاتح. هو بلنت يلدرم نزل شخصيا وقف الدبابات عند مديرية أمن إسطنبول، بعدين طلع هو وشبابه طلعوا عند بلدية إسطنبول وواجهوا الانقلابيين. هذا أثر في يعني غير من معادلتهم وجودهم في تركيا كلها، وإلا كان ممكن يواجهوا ضغوط أكبر. أردوغان انزعج جدا في ذيك المرحلة، انزعج من فكرة إنه هو خلص اتخذ قرار سياسي بناء على ظروف إقليمية، وهو شاف إنه هم مركزين على الجانب المساعدات الإنسانية تبعهم وفي اشتباك عاطفي مع العشرة اللي هم موجودين فيه. ولا أخفيك تركيا دولة بتفكر في الفكرة اللي حكيتها قبل شوي، مجموعة الخيوط الموجودة. الدول ما بتفكر بلاير واحد، الدول في عندها أكثر من لاير اقتصادي، لاير سياسي، لاير علاقات دولية، لاير أمني. أنت بتجمع كل هاي اللايرات فوق بعض، بتحاول تتخذ قرار في هوامش هذه اللايرات. أنت في عندك إشي بدك تسويه، بس في إشي بتقدر تسويه. ليه استحضرته هسه لما قبل في الحوار سألتك عنه؟ نعم. يعني قلت لي لا بتركيا مختلفة، فيها مستويات مختلفة، بس ما بتفكر لا فيش تناقض هون. أنا حتى أكون واضح، أنا حكيت إنه المؤسسات ما بتفكر بشكل مختلف، تتخذ قرار واحد، بس هذا القرار الواحد مبني على عدة لايرات مش على لاير واحد. هاي الفكرة أقصد في اللايرات مش المؤسسات. مفهوم. لاير أنت بتجيب المعادلة الاقتصادية مع السياسية مع الأمنية مع العلاقات الدولية مع بعض، وتحاول أنت تشوف أنت شو بدك كتركيا. فإذا أنت بدك كتركيا هذا الإشي حاليا إحنا عندنا أولوية نجيب تكنولوجيا عسكرية، عندنا أولوية نجيب F-35 من أمريكا، هاي أولوية لنا. إحنا بنعتقد إذا ما جبناها بصير عندنا مشكلة بقاء في تركيا. في الجانب الإقليمي ممكن نعمل ريفيرس شوي، يعني أقصد آلية القرار بيتم بهذا الشكل. بس هذا لا يعني مش إنه المؤسسات بتفكر بطريقة مختلفة. إنه في تركيا أنا برأيي المؤسسات بتفكر بطريقة مختلفة لأنه هي أصلا مختلفة عن بعض، بس بالآخر وقت لحظة القرار يعني في قرار واحد بيطلع إنه بمعنى بس ما بس في. أحكيك شو صار في عهد أردوغان. أحكيك شو صار في عهد أردوغان. في عهد أردوغان صار معلش بدي أضل أربطه بإسرائيل، يعني نعم. بدي أضل أربطه فعليا اللي هي فكرة المصالح أو تباين المصالح اللي موجودة. بس في عهد أردوغان صار كالتالي، صار أردوغان وعقله السياسي مؤسسة الرئاسة هي اللي بتفكر، بترتب المؤسسات، تخلي المؤسسات تتخذ قرارها بناء على العقل المفكر. مفهوم. بالتالي هو بياخد القرار أو صحيح. الرئاسة بتاخد القرار وبنعكس على المستويات المختلفة. ومن هذا الباب ممكن إنه حاليا مثلا ما بعد 7 أكتوبر حتى بدنا نقطع بشكل تدريجي المستويات الاقتصادية أو نعم. بدنا أكثر مما قبل، بس بدنا نعم. نخلي مثلا منفذ استخباراتي شغال أو منفذ كذا فرضا، يعني نعم. عم بجرب أقول هذا ما بلغي المستويات المختلفة، بس بالعلاقة مع إسرائيل دائما كنا نشوف المستويات المختلفة. نعم. بالإعلام حتى إنه في قطع من بهذا المستوى بس ضل هذا المستوى، وبسياق لأنه تركيا دولة حاضرة بالمنطقة، فحتى بسياق التتبع والترصد والمزايدة وغيرها دائما كان بس هذا بس اقتصاد شغال، بس عندهم علاقات نعم. أمنية هون، بس عندهم تبادل صناعات دفاعية هون. من هذا الباب عم بجرب يعني أنا أثير هذا الكلام حتى نوضح تركيا. أنا فهمت سؤالك بالضبط. تركيا حتى في علاقتها مع إسرائيل هي بتتعامل معها زي تعاملها مع دول زي أرمينيا، لها عداء ربما تاريخي مستقبل، بس هاي أقلية صار في عندهم دولة هون في ظروف معينة. هذا هو التعامل. فقطع العلاقات الكامل مثلا على سبيل المثال كان في ضغط كتير كبير على تركيا إنه يلا خلصوا علاقاتكم مع إسرائيل. كان في حملة إعلامية عربية من إعلام الثورة المضادة في 2018 على تركيا، الربيع المضاد للربيع العربي، إنه هاي تركيا هي بتطبع مع إسرائيل. بتذكر ساعتها يعني كنت بحكي مع مسؤول الباحث تركي، يعني بسأله يعني في مركز دراسات استراتيجي، صار يحكي لي ربما هم بدهم إنه تركيا تقطع علاقاتها بشكل كامل تحت ضغط معين، وبعدها هم يبنوا تحالفهم مع إسرائيل وتركيا تواجه هذا التحالف. فتركيا حتى وهي بتبني أي تحالف أو علاقة أو ما بتقطع، هي بتنظر لعوامل أخرى موجودة أيضا، مثل إنه مثلا ربما قطع الكامل
يؤدي مستقبلا مثلا إلى نشوء تحالفات مثل ما فترة 2015-2020 صار في تحالف اتفاقات إبراهيمية، صار في تحالف مصري فرنسي يوناني جنوب قبرصي في الشرق المتوسط، وصار في تحالف فرنسي إسرائيلي قبرص جنوب قبرصي يوناني. فصار إنه أنت لما تقطع العلاقة مع واحد بشكل كامل أنت بتواجه مشكلة أكبر. إيش المشكلة اللي بتواجهها؟ إنه أنت تقل قدرتك على التفريط في التحالفات. فمسألة العلاقة مع إسرائيل وعدم قطعها بشكل كامل قد يكون جزء منه هذا الدافع. طب إحنا إذا مفهوم. قطعنا هذا بشكل كامل راح نبطل موجودين بالملف، ممكن تنشأ تحالفات أخرى مستقبلية مع هاي الدول. نصير إحنا تركيا دولة منبوذة في المنطقة، محاربة في المنطقة. وكمان محمد العلاقات كتير قوية يعني بأكثر من ملف أو متنوعة، خلينا نحكي هي مش بس يعني علاقة تعاون بملف واحد. يعني قبل شوي كنا نحكي عن الملف الزراعي، مشى بمسار إذا بدنا نمسكه لحاله، مشى بمسار تبادل خبرات أو فعليا أخذ خبرات وبعدين صحيح. فعليا الانفكاك منها وتعويضها بشكل تاني. فهي في ملفات بالتعاون ما بين تركيا وإسرائيل اتطورت على مدار الوقت، والانفكاك منها هو مش حدث بيوم وليلة، لأنه عن جد في علاقات عميقة على أكثر من مستوى. صحيح. بس بذات السياق اللي أنت بتحكي عنه في ب 2014 ما خلال الحرب، تركيا كانت جزء من وساطة، صح؟ صحيح. وبعدين فعليا الدخول المصري على الخط فككها. أو خلينا نحكي الدور القطري التركي في حينها بصياغة الموقف تراجع وحضر الدور المصري وانتهت الحرب بلا نهاية في حينها يعني. بس كمان في حينها كان صار في نقاش على مستوى مثلا سياسي، صح؟ يعني قطع للعلاقات، أو وقتها كمان سمحوا للمظاهرات توصل لمناطق ما كانتش واصل سابق، حتى الناس اللي طلعت تظاهرت تفاجأت يعني صحيح. لأول مرة مسموح لنا. وقتها كمان كان في معادلة، إذا بدنا نمسك هذه الملفات في حينها وكيف انعكست، شو بتخبرنا عنها؟ يعني أنا في ذيك 2014 لو فيك مش بتفاصيل دقيقة مطلع على الموضوع، بس لما بدي أحكي عن المعادلات اللي بتحكم هذيك الفترة كانت بتحكم عدة معادلات. أول شيء معادلة الانقلاب في مصر كان حاضر بفلسطين، كان معادلة تركيا وقطر وحضورهم مع بعض في الملف كان حاضر. وتركيا شافت أنه استبعادها من الملف مش متعلق بس في قطع علاقاتها مع إسرائيل، متعلق بجزء كبير بفلسطين، لأنه السلطة الفلسطينية مرتبطة يعني بقرار إسرائيل وبتحاول ما تغضب إسرائيل كثير في أي شيء بتسويه. فكان في أعتقد يعني المقاربة التركية قد يكون هذه دوافعها، لأنه هذيك المرحلة وجه التحديد أنا مش كثير يعني خبريا بالتطورات مش لا مطلع وأنا وقتها. مش ما بستحضر منها، بس بقصد بحاول أقول إنه كمان صار في حدث وقتها تركيا جربت تدخل على الوساطة، كمان صعدت مع إسرائيل على مستوى الخطاب وعلى مستوى شعبي. نعم. فصار في هيك يعني يعني قد يكون سببه بصراحة هي هاي المعادلات الثلاثة اللي كانت تحكم هذيك المرحلة، لأنه تركيا مثلا جربت بعديها تسوي وساطة بين في 2021 بين السلطة وحماس مثلا، وكادت أن تثمر لولا في ضغوط عربية على عباس أنه ألغى الانتخابات بحجة أنه القدس، كادت أن تثمر. تركيا شافت أنه وجودها في الملف على علاقة مع إسرائيل حتى لو اتصال بيخلي إلها شرعية في الحديث مع الغرب، أنه أنا بتحدث في الملف الفلسطيني بس عندي قناة تواصل بشكل من الأشكال حاضر معهم حتى تكون حاضرة في الملف، لأنه ملف فلسطين بجوز يكون للدول العربية عبارة عن وجع راس أو في أحسن الأحوال مسألة حقوق إنسان، بس بالنسبة لتركيا أكثر من هذا بكثير. يعني ملف استراتيجي متعلق في الشرق المتوسط أيضا في جزء منه، متعلق في فكرة مكافحة أنه وزير الخارجية التركي حكى كلمة مهمة، صار يحكي بطل في عنا قضية فلسطين، صار في عنا قضية إسرائيل اللي بتحاول تتمدد. يعني إحنا لازم هذا هيك يكون تعريفنا للموضوع، مش إنه قضية فلسطين نحلها، قضية إسرائيل شو بدنا نسوي فيها. بدي أمسك هذا التصريح، هذا النقطة اللي أنت عم تحكي عنها. في كتير معطيات صارت بآخر فترة، يعني ما بعد 7 أكتوبر. في البعض اللي بقول فعليا أنه الناس قرأت يعني في دول قررت تاخد دور جديد لإلها أو تحدث دورها، لأنه صار في متغيرات كتيرة بالإقليم. وفي دول فعليا يعني تغير موقفها بشكل تدريجي وفقا ل خلينا نحكي بجاحة إسرائيل أو غطرة إسرائيل اللي قاعدة بتبان يعني يوم بعد يوم، تأكيد إسرائيل لنفسها أو انكشاف إسرائيل أمام دول الإقليم وأمام شعوبها أنه هي مشروع توسعي. تركيا أنت برأيك من كيف قرأت 7 أكتوبر وكيف قررت فعليا موقفها ما بعده؟
طبعا 7 أكتوبر كان مفاجئ للكل، وتركيا كانت قطعت أشواط بس ما قدرت توصل لنتيجة بال 2020 و 2021 الأشواط اللي حكينا عنها قبل شوي. حسب قبل 7 أكتوبر بدي أحكي عن تركيا قبل وبعد الربيع العربي. نحكي 6 أكتوبر. 6 أكتوبر رغم المشاكل اللي واجهتها تركيا من الثورة المضادة خلال فترة الربيع العربي، إلا أنه تقريبا هي الدولة الوحيدة اللي قدرت أول شيء تواجه التهديدات اللي كانت بتواجهها، ثانيا قدرت فعليا تقوم بعمليات عسكرية خارج أراضيها وتحقق نتائج. صار لها قاعدة في قطر، قامت بعملية في ليبيا، دعم في ليبيا، دعم في أذربيجان، في 4 عمليات في سوريا. فكانت في موقف استراتيجي قوي حقيقة تركيا في 6 أكتوبر في المنطقة. كانت بدأت إعادة العلاقات مع الدول العربية الأخرى من منطلق قوة، يعني خلال من هاي فترة 10 سنوات اللي قبل 2023 2013 2023 لا يمكن قياس تركيا في قبل وبعد بسبب الفجوة الكبيرة، القفزة الكبيرة في الصناعات الدفاعية، في الجانب الدبلوماسي، التمثيل الدبلوماسي، في الجانب العسكري، عدد الجنود، تطوير التدريب، في الجانب السياسي، يعني بكل الملفات. 7 أكتوبر طبعا في إشي تاني بدي أحكي. تركيا حتى الآن هي ما زالت تعرف حماس إنها حركة مقاومة، وترى إنه إلها حق المقاومة. يعني تركيا تعترف بحق المقاومة في فلسطين، وبصراحة هذا موقف متقدم على جميع الدول الأخرى اللي ما حدش فيهم حتى بيتحدث عن الحق في المقاومة، يعني وبيعتبروا إنه أي هجوم هو إرهابي أو ما إلى ذلك. تركيا عندها تصنيفاتها الخاصة في هذا الموضوع، لكن بتعترف في حق المقاومة. بتصنف حركة حماس إنه حركة تمثل جزء من الشعب الفلسطيني بسبب آخر انتخابات موجودة في فلسطين جرت حماس، أفرزت حماس. فبالتالي تمام السلطة الفلسطينية هي شرعية، بس شرعية صندوق الانتخابات ما زالت موجودة عند حماس. فهي تعترف بالسلطة الفلسطينية إنه لمحمود عباس ورئيس السلطة، بس حماس أيضا له شرعية انتخابات. فأنت لازم عبال ما تروح لانتخابات تانية ما تلغي هذه النتيجة. تركيا كان دائما وجهة نظر نروح لانتخابات جديدة، واللي يفرزوا نحكي معاه. انتوا بتحكوا انه احنا بنبني علاقة مع حماس مش عاجبكم، طب نروح لانتخابات جديدة، واللي بتفرزوا انتخابات خلينا احنا نعترف فيه. يعني اقصد تركيا في هذا الموضوع هي مش مصممة مصرة على كلمة حماس، يعني ما دولة هذه بتفكر بمجموعة معادلات. بعد 7 أكتوبر تغيرت إسرائيل، سياسة إسرائيل. بديش أحكي إسرائيل، أول شيء إحنا لازم نكون واضحين في تعريف إسرائيل، إنه إسرائيل دولة محتلة، وهي محتلة 100% من الأراضي الفلسطينية. بس إحنا لما بنحكي عن 48 67 بنحكي إنه بحكم أمر واقع صار في 48 في ظروف معينة اعترف فيها العالم، فصار دولة إنه على حدود 67 بالنسبة لتركيا هو حل مقبول، يعني ممكن يتوصل له بهذا الشكل. إسرائيل لا، قررت تروح لإشي أبعد. تركيا حاولت بجهود دبلوماسية كبيرة توحد جهود المنطقة في مواجهة إسرائيل، فشلت. تحكي ما بعد 7 أكتوبر. بعد 7 أكتوبر بس في مرحلة بالأول كان في حديث عن تركيا حاولت تعمل دور وساطة في البداية، صح؟ صحيح، والإسرائيل رفضت. مش إسرائيل اللي رفضت، حتى الدول العربية الأخرى يعني ما تعاونت مع تركيا في هذا الملف. هسا في إشي، إسرائيل مين هي عشان ترفض؟ إذا مصر والأردن هي طرف، تمام طرف، بس أنت إذا مصر والأردن والخليج وقطر قرروا إنه تركيا معنا في هذه الطاولة، إسرائيل ما إلها خيار آخر غير أنها تقبل. أخشى معادلة تفرض هي. اوكي. وبقدر اربطه كمان نعم. بسياق حديث ما قبل 7 أكتوبر 6 أكتوبر، نرجع هيك لقبل، انه كمان كان في حديث على انه تركيا حابة تدخل اكثر او بتسعى للدخول في الملف الفلسطيني اكثر، ولكن الطرف المصري فعليا كان دائما بحد دخولها. مش بحد دخوله، يعني ما عندي معلومة، تخمين إنه 2021 الانتخابات لما محمود عباس ألغاها، أعتقد ألغاها بضغط من الأردن ومصر، مع إنه كان تم قطع النتيجة. أنا لا أخفيك حتى الآن لا أملك أي تصور حقيقي عن ماذا تريد الدول العربية أو تصورها من الحل في فلسطين. هلا هذا واضح، بس بنجرب نقرأ فعليا تركيا أكثر. قصدي بس بحاول أقول أنه ما قبل 7 أكتوبر كانت تركيا فعليا تسعى للقيام بدور الوساطة. نعم. وإجت 7 أكتوبر صار حدث كبير، اختارت في الأول في البداية أنه تعمل هذا الدور، أنه هذا مدخل ناعم قد يكون
للتأثير بالملف دون لخبطة ملفات كثيرة ممكن تكون عندها بالسياسة الخارجية أو بالعلاقات مع إسرائيل. تمام. بدي أرجع كمان لكمان نقطة تانية نفهمها مع بعض. في إشارات كانت على قضية العمليات أو كشف عملاء موساد في هذا من قبل 7 أكتوبر. قبل 7 أكتوبر. كان يقال عنه إنه هذا تعبير سياسي أكتر من إنه يعني تعبير أمني، يعني بمعنى فعلا كان ممكن إنك أنت تمسك هذه الخلية وتروحها وتنهي القصة، مثل ما في كتير أشياء يعني بتصير. بس برأيك أنت بدي أسأل عن مش بس إنك أنت قبضت على خلية موساد، إنك أنت أعلنت عن قبضك عن خلية موساد في هذاك الوقت. ليش؟ أنا أحكي لك في إشي متعلق، مش بس إنه يكون شرط يكون إشي متعلق في الجانب السياسي، إشي متعلق في طبيعة الموساد والأجهزة. الموساد دائما يسوق إنه واحد من أنجح أنظمة المخابرات في العالم، بس هذا فعليا مش حقيقة. الموساد نجاحه بسبب التغطية الغربية عليه، ولا أغلب عملياته فاشلة وكشفت. لو ما في تغطية غربية عليه ما له عمليات ناجحة. يعني أغلب العمليات حتى اللي في تعاون، مش تعاون، تغطية. الرجل بيسوي عملية بقتل واحد، قتلوا واحد مثلا بفكروه كانوا في النرويج، قتلوا واحد بالغلط. حتى الاغتيالات اللي سووها في أوروبا، اللي انت سويت تحقيق استقصائي عن الاغتيال اللي بالسفارة، اغتيال مبحوح في الإمارات، كل هاي العمليات كشفت، كلها كشفت، وأعتقد كانت مكشوفة من قبل، بس في تغطية وتواطؤ. يعني الغرب والولايات المتحدة بيعملوا تغطية واسعة، بيسمحوا للموساد يستخدم جوازات سفر مواطنينهم ما بيحاكموا إسرائيل عليها. فهاي الصورة الوهمية الموجودة عنهم سببها غطاء غربي، مش سببها نجاح عملياتي حقيقي. بيشتغلوا بس هم بيعرفوا إنهم موجودين في أي مكان لهم حصانة. هذه نقطة مهمة. حتى في العمليات اللي بيسووها في الدول العربية بشكل ما بصفقة أو بأخرى بيطلعوا، زي ما محاولة اغتيال خالد مشعل بصفقة أو بأخرى بيرجعوهم. فهذا الموضوع هو اللي بيعطيهم الجرأة بصراحة، يعني حتى نكون واقعيين. أعتقد كانت جزء أساسي من هدف هذه العمليات هو يعني كسر هاي الصورة الوهمية اللي بيصنعوها عن حالهم، إنه أنتم مش تنظيم خرافي لا يمكن التنبؤ فيه لا يمكن الإمساك فيه. أكثر من 4 شبكات تركيا أعلنت، وأعتقد في 10 شبكات مش معلنة. هاي تكشف ويتم معرفة شو بتسووا ويتم إفشاكم وإعلانكم. وهي الإعلان أعتقد أضعف سمعة الموساد كثيرا، إنه هم بيحاولوا يبنوا كل شيء. اليهود بطبيعتهم بيحاولوا مسألة السمع، الروبيتيشن، الظهور كثير. فأعتقد جزء أساسي منه كان هو هذا. إجا في إطر سياسية أخرى جانبية، إجا يعني في أكيد دول أخرى بتسوي عمليات سياسية هنا أمنية كانت، وتركيا اكتشفت، بس كان جزء منه برضو إعلان إنه تركيا إلها جهاز أمني قوي، مش بس في التجسس ومعرفة معلومات، في مكافحة التجسس. هو أصعب من التجسس، يعني التجسس المضاد، مكافحة التجسس المضاد أصعب من التجسس. أعتقد هذا كان جزء منه إلى جانب بعده تاني. بس أنا بدي أحكي إشي هون. بعد 7 أكتوبر تركيا مش بس حاولت تلعب دور وساطة بفلسطين، تركيا حاولت تكون بالطاولة اللي بتتحدث عن عن غزة. لكن بلينكن رفض، ما خلى الدول العربية حتى تجلس مع تركيا. وأنا أعتقد حتى الدول العربية ما تعاملت بسرعة مع تركيا، يعني ما أعتقدش إنه كانوا متفاعلين مع تركيا بسرعة. ماذا كان يحصل في هذه الاجتماعات الدول العربية مع بلينكن؟ كان بلينكن بيجلس وبوبخ الرؤساء وزراء الخارجية العرب، بوبخهم كان يعني في الاجتماعات، مش إنه مش اجتماعات بسمع منهم، يعني كان يعني بتعالي كبير جدا كان بوبخهم. وبصراحة دبلوماسيا الدولة الوحيدة اللي قادرة أنها تبني نوع من الندية مع الولايات المتحدة هي تركيا، بسبب الأوراق اللي بتملكها بين الشرق والغرب، حرب روسيا أوكرانيا، صناعة دفاعية، الجيش، قدرتها على الاعتماد على نفسها بشكل ما، إلها بدائل في بس هي التحالفات. مش قادرة تفرض حالها محمد، يعني أنت كتير بتحمل الدول العربية من مش مكان. دول عربية، سبب الولايات المتحدة مش الدول العربية. بس بقصد فعليا يعني هذه القوة الكبيرة اللي أنت بتحكي عنها وحضورها وكمية الأوراق اللي موجودة عندها بالشرق والغرب مش كافية لفرض نفسها على الطاولة. لا للأسف، لأنه أنت بتقدر تفرض نفسك مع لأنه أنت لو كنت حدود مع فلسطين كنت بتضغط تفرض نفسك، بس أنت مش حدود. والدول الحدودية معها ما بتكون جزء من إقناع الولايات المتحدة إنه إحنا بدنا تركيا تكون معنا في هذا الأمر. هذا هو المشكلة، يعني هو هذا فكرة عدم الفرض. لأنه الدول العربية
أحيانا في مقاربتها مع تركيا بتبني نظرة إنه إحنا بدناش نفوذ عثماني جديد، بدناش استعمار. في إشكال بصراحة في طريقة التفكير، مع إنه التاريخ مختلف. يعني التاريخ مش زي هيك. يعني تركيا ما عمره كانت علاقتها علاقة لا هيمنة ولا حتى استعمار. يعني لا فرضت لغة ولا فرضت ثقافة ولا إشي. يعني البريطانيين الفرنسيين في 20 سنة اللي ظلوها في لبنان وسوريا فرضوا لغة وثقافة. إحنا في 400 سنة ما فرضنا، لأنه كان شكل فيدرالي للحكم. بس في تحسس. يعني الدول العربية بتحاول تركيا مش موجودة أحسن، في جزء منه هذا كان. متى هذا بلش يتوقف؟ بلش يتوقف لما إسرائيل صارت تكسر خطوط حمر للدول العربية، توقع مسيرات فوق الأردن، تحكي إنها وقعت مسيرات فوق سيناء، تضرب لبنان. الدول العربية تدعو للتهدئة ما تعبر. السعودية تحكي ترى التطبيع في خطر، إحنا مش مهتمين الضفة الغربية من ضمنها. هذه الأمور كلها كسرت خطوط حمر عند حتى الدول العربية. شافت الدول العربية أنه قوتها الدبلوماسية لحالها ما بتكفي. هذا التحرك الإسرائيلي العدائي اللي زيادة عن اللزوم خلق جو إيجابي في المنطقة بين دول المنطقة. يعني قدرت تعرف الخطر اللي كانت تركيا بتحذر منه قبل فترة، أنه وجود تعريف الخطر الاستراتيجي والتنافس الإقليمي، التفريق بينهم. يعني بلشت الدول في المنطقة تعيد النظر في هذا الأطر بشكل مختلف أعتقد. من جانب آخر عسكريا كل دول المنطقة تقريبا عندها قدرة على إلحاق أذى بإسرائيل. إسرائيل مش دولة أنتشبل، غير قابلة للمساس. والمعادلة الجديدة بتفرضها أمريكا ما بتحكي أنا طرف في حرب إسرائيل، بس بتحكي أنا بدعم إسرائيل، بس ما راح دخل جنودي في يوم من الأيام. الإشكال الأساسي أعتقد إنه الدول العربية نوعين: دول بتعتمد على الولايات المتحدة ماليا ودعم مالي وعسكري، الدول أخرى ما بتعتمد على دعم مالي من أمريكا، بس بتعتمد على غطاء سياسي من أمريكا. وحاليا الولايات المتحدة بتقول إنها ما بتوفر هذا الغطاء، إنه أنا بعد الآن أنت لو أعطيتني مليارات، لو اشتريت مني أسلحة، أنا مش ملزم إني أحميك، بدك تبني حدودك أنت، وهون رح تبين قوتك الحقيقية. بناء على قوتك الحقيقية لازم تكون موجود أو مش موجود. أنا بعتقد هذا هو ما يقصده توم باراك لما يحكي عهد سايكس بيكو انتهى وهناك قبائل وهاي في المنطقة. هو بيحكي لدول المنطقة أنتوا المرحلة المقبلة على قدر قوتك الحقيقية موجود. طيب إيش القوة الحقيقية؟ أنا برأيي القوة الحقيقية صح في تفوق جوي وعسكري وتكنولوجي، بس في إشي تاني، في إرادة قتال. قديش أنت مستعد تقتل، قديش مستعد يموت منك ناس. طيب الدول العربية مستعدة للحرب؟ لأنه تكون مستعد للحرب حتى لو كنت في عدم تكافؤ في القوة بتقدر تفرض معادلات. حماس لحد الآن فارضة معادلة بغض النظر عن كل الخسائر، في معادلة مفروضة. قبل 7 أكتوبر كانت المعادلة ضرب غزة بضرب تل أبيب، هاي فرضتها حماس. يعني انفرضت في حروب بالدم والنار على مدى 4 5 6 حروب انفرضت هاي المعادلة، مش بسهولة بس كانت المعادلة موجودة. 7 أكتوبر غيرها، بس اليهود قادرين إنهم يحسموا. يعني أنا أعتقد اليهود الآن بيحاربوا في غزة مش عشان يهزموا حماس، هم بيحاربوا عشان تستسلم حماس. إنه حالة وجود إرادة قتال بتحارب، هاي إشكال عندهم، خطر وجودي. هذا معناه إنه إذا هذول بهاي القوة الضعيفة في قدرة القتال هاي قدروا يورطوا إسرائيل كلها الورطة، أي دولة في الجوار بقوة أقل بكثير استطاعت إنه توفر مناخ يجعلها تستمر في القتال، بخلي إسرائيل في موضع أصعب بكثير. وهذا هو سبب تعاملهم المتوتر والمتشنج زيادة عن اللزوم، لأنه هو بتشنجوش ترى بسبب إنه بس حزب الله خلوه يستسلم، خلص انتهى، عندهم مرتاحين هم، فهم بيسوقوا في سجل إنجازاتهم. نتنياهو في الأمم المتحدة حكى ردعنا الميليشيات العراقية، وبيعرفوا إنه إذا ضربوا واحد فينا حيموت رئيسهم، خلصنا على حزب الله، خلصنا على إيران. طب غزة في حماس. فأعتقد هاي المشكلة كانت. توم باراك لما بحكي هذا الكلام، هذا كلام خطير، بس من جهة واقعي. أنت في منطقة بيعاد تشكيل الحدود، قدرتك على البقاء هو في مقدار أنت كم مجهز حالك للحرب، كم جندي مستعد يموت عشانك، نفسيا مستعد معك، وأنت إلى أي مدى قادر أنك تكمل في الحرب. بدي هون أعمل كمان يعني نقطة نظام. في إشي كمان بتعريفنا وقراءتنا لكل شيء قاعد بصير اليوم،
تغير نتيجة إنه إسرائيل غيرت نظرتها لكل دول المنطقة. وبعتقد هذا لازم ناخده بعين الاعتبار لكل عوامل المنطقة، يعني سواء النون ستيت أكتر ولا الستيت أكترز. يعني بمعنى إنه ما بعد لحظة 7 أكتوبر إذا كانت تقبل بإنه في يعني مجموعة قوية جوا مخيم في طول كرم تتساهل معها، ما عادش هذا الإشي موجود. إذا في دولة موجودة في المنطقة تشكل قوة ما، بطل هذا الإشي مقبول. وإذا بدنا ناخد فعليا خطابات نتنياهو أو حتى المشاركات، كان أظن مع ليكس فريدمان كان عنده مقابلة بودكاست عم بحكي فيها، فكانت نظرته للمنطقة كلها أنه بإمكانه يعمل علاقات طويلة مع كل دول المنطقة والتطبيع هو اللي ماشي وكل شيء تمام. وما كان بارز فكرة أو ما كان يبرز فكرة أنه قوة دول المنطقة ممكن تعمل له مشكلة. اليوم فعليا في إسرائيل بلشت تتعاطى مع كل دول المنطقة وكل عواملها بشكل آخر. وبعتقد تركيا جزء من هذا المشهد، بمعنى نتنياهو لم يعد يقبل أو إسرائيل لم تعد تقبل إنه تركيا تكون دولة قوية في هذه المنطقة، مش بس على مستوى عسكري. بنفع أفكر هيك؟ أحكي لك كيف لازم نفكر. لازم نفرق بين العقيدة القتالية وسقف الخطاب أو العقيدة الدولة. إسرائيل ما غيرت عقيدتها بعد 7 أكتوبر. إحنا من يوم بنعرف إنه إسرائيل دولة بدهاش ولا دولة قوية في المنطقة. بس إسرائيل بعد 73 اتخذت سياسة تفتيت التحالفات سياسية، نجحت. فتت التحالف الخليج، صار في تنافس أول شيء خليجي كله مع قطر، بعدين تنافس سعودي إماراتي. فتت هذا التحالف، فتت التحالف المنطقي كله، كانت ماشي في هذا الإطار على المدى البطيء. 7 أكتوبر خلاها تتحول للجانب الأجريسيف من هذا الإشي. شافت إنه الخطر أكبر وما عندهاش الوقت حتى تفتت هذا التحالف أكبر. هي نجحت كانت فعليا في تفتيت فلسطين بين غزة والضفة، كانهم دولتين مستقلتين حماس وفتح، وكانت تلعب على هذا الإشي. أقصد هو تغير أسلوبها بس ما تغيرت عقيدتها. يعني ما تغير شو بدها إسرائيل اللي بدها إياه واضح. بس الإشكال وين؟ إنه إحنا هذا التغير سقف خطاب إسرائيل خلى الدول العربية تغير عقيدتها القتالية، حتى تغير مناهجها المدرسية. يعني استراتيجيا تغيرت. هون صار الإشكال يعني بعد التسعينات هون صار الإشكال. فصارت إسرائيل لما تواجه تهديد غير منتظر شو تسوي؟ تغير سقف الخطاب وترفع العيار شوي، تعرف تواكب. ليش؟ لأنه الكل في إسرائيل على نفس العقيدة القتالية، السياسيين كلهم على نفس الرؤية، ما في مشكلة. طب أنت هذا الكلام موجود في الجانب العربي؟ مش موجود. فبالتالي شو صار؟ 7 أكتوبر مفاجأة. صار الناس تتفاجأ من إسرائيل، مع أنه لازم يتفاجأوا من حالهم. إسرائيل ما عمره حكت أنا ما عندي هدف إني أمزق المنطقة أو ما أضرب إيران أو إشي، بس هي كانت ماشية في استراتيجية سوفت شوي، يعني ناعم شوي. والدول العربية للأسف يعني طورت هذا الأمر لمراحل أعلى بكثير من حتى مرحلة التعاون أو الاعتراف. يعني صار مسألة تعاون استراتيجي مثلا بين بعض الدول العربية وإسرائيل يفوق تعاون دول عربية بين بعضها البعض. يعني إحنا انضربت قطر في دول عربية لها سفارات ما سحبت سفراءها في دول مجلس التعاون الخليجي. فهون اللي كانت تلعبه إسرائيل لا، حولت عسكريا، صارت تسوي هذا الكلام. يعني صارت تحكي لا أنا عسكريا بدي أسوي، بطل السياسة بس تمشي. تركيا دولة أنا أعتقد عقيدتها القتالية واضحة من 500 سنة. عقيدة القتالية لا أقصد فيه بس تعريف الأعداء، تعريف التهديدات. أنت بكرة بريطانيا بتكون عدو، اليوم بتكون صديق. هذا مش مشكلة. المشكلة أنت تكون عارف أنت كدولة شو مصلحتك. أنا عندي واقع جغرافي هون موجود فيه، بدي أحمي حدودي، بدي أحمي بلادي، بدي أحمي هاي الشغلات. بحارب حزب العمال الكردستاني، بس لما تكون أنا مصلحتي الاستراتيجية أجلس معهم بجلس معهم. وجلست معاها واختصرت كثير مشاكل. ليش بحكي هذا الكلام؟ الدول العربية حتى ما عندها هذا التعريف. أظن كان إنه كانت خلص عادة يعني ما كانت شايفة خطر إسرائيل. طب أنتوا دول عربية عندكم دولة متفوقة عليكم عسكريا، ما فكرت إنه ممكن تصير حرب معها؟ طب إذا صار 1% شو بدكم تسووا؟ يعني هذا السيناريو مش موجود. هون كانت المشكلة. الآن تركيا مش من هذا الصنف من الدول. تركيا جاهزة. تركيا لما وقعت مقاتلتها مع روسيا والولايات المتحدة سحبت أسلحتها، جهزت حالها لحرب مع هاي. يعني صارت عندنا الحديث إنه إحنا طيب يلا الروس حيقطعوا الغاز الطبيعي. طيب الفحم قديش موجود عندنا، الحطب قديش موجود عندنا. راحت لهذا النوع من الحديث.
يعني في شهر واحد تغير الخطاب، جاهزين للحرب بشهر واحد. بس هذا يمكن لأنه كمان في سياق تاريخي في تركيا بإدارة العلاقات الخارجية اللي هي التنقل بين المحاور تمام، أو بس اللعب في على كل سياق الأقطاب في سياق أقرب هون. قبل 30 سنة كانوا بيحاربوا بعض دول. يعني على الأغلب قادة جيوش الدول العربية الموجودين في الخدمة حاليا لا مش كلهم لحقوا الحروب، بس لحقوا لما إسرائيل كانت عدو بالخدمة. يعني أقرب السياق العداوة مع إسرائيل في بالتصنيف. فأعتقد هون كانت المشكلة. تركيا مش من هذا الصنف من الدول، لأنه أكثر سؤال بينطرح حاليا طب إسرائيل ممكن تضرب تركيا، تركيا شو ممكن تسوي؟ تركيا ما بتفكر إنه إسرائيل ضربتنا شو بدنا نسوي، بتفكر إنه كيف بدنا إحنا نردعها ردع نعيد تحجيمها. تركيا بتفكر قبل ما إسرائيل تضربها إحنا كيف بدنا نحمي سوريا، كيف بدنا نحافظ إنه إسرائيل ما تاخذ المنطقة. للأسف إسرائيل حولت المنطقة للضفة الغربية، يعني عندها حرية عمليات متى ما بدها، بتدخل وبتطلع متى ما بدها. وحتى حولت بعض الأنظمة لشبيه بالسلطة الفلسطينية، يروحوا يعتقدوا اللي بدهم يضربوا إسرائيل. هاي مشكلة. تركيا الآن بتشوف إنه لا إحنا كيف بدنا نوقف هذا الإشي، هذا السقف لازم يوقف، مش إنه نستنى إحنا نضرب هون، بدهم يوقفوا هناك. فبالتالي ما في خوف من فكرة إنه مثلا هذا إسرائيل هل بتشكل تهديد على تركيا؟ إذا تركيا ما اتخذت الاحتياطات اللازمة بتشكل. أتاتورك كان في عنده قاعدة مهمة جدا، كان بيحكي بصيرش أنت تواجه التهديدات من جوا بلدك، بدك تواجهها بالنقطة اللي هم موجودين عندها. هذا استراتيجية دفاعية لأتاتورك كانت. وأعتقد تركيا الآن بلشت تسوي هذا الإشي. ولا إحنا أنا أحكي لك شيء، لو كنا مثلا في 2016 ما مثلا هذا الكاريدور تبع القوات القسد هذا اللي كان ببنوه للبحر المتوسط، لو تركيا ما دخلت في عمليات عسكرية وأكلت عقوبات أمريكية وروسية حتى تخلص عليه، كان بجوز القسد هي اللي ماسكة سوريا الآن، مش المعارضة اللي كانت قريبة من تركيا. بدنا نعمل كمان نقطة. كل 7 أكتوبر لما إجا يعني فاجأ المنطقة كلها، بس بنفع نمسك يعني مستويات العلاقة اللي كانت موجودة ما بين تركيا وإسرائيل قبل 7 أكتوبر بعد 7 أكتوبر. نعم، يعني صبيحة 7 أكتوبر تركيا شو الملفات اللي بين إيديها اللي موجودة في العلاقة مع إسرائيل اللي محتاجة تراجعها أو تشوف بدائل لها. يعني ما بعرف إذا فهمتك صح إنه إحنا نقيم الفترة بين 7 أكتوبر وبعد 7 أكتوبر. لا مش بمكان التقييم، بقصد صباح 7 أكتوبر في مستوى من العلاقات اللي موجودة، على سبيل المثال مثل العلاقات التجارية الاقتصادية. صحيح. صار الحدث هذا اللي موجود، المنطقة قاعدة بتتغير، هذا واحد من الملفات اللي تركيا محتاجة هلا تبلش تدرس فيها عشان تلاقي لها بدائل، كون العلاقة رايحة باتجاه توتر. طيب هسا كتعاون استراتيجي ما كان بينه وبين إسرائيل قبل 7 أكتوبر، فبالتالي إحنا مش متأثرين بشكل أساسي في ملفات استراتيجية. بس أحكي لك إيش الملفات اللي تأثرت. موضوع التجارة تأثرت بشكل كبير. كان في تجارة كبيرة بين تركيا وإسرائيل. كانت تركيا ممر لإسرائيل في بعض الأمور، وإسرائيل كانت ممر لتركيا في بعض الأمور. إنما صارت القرار إنه تركيا خلص الآن أي سفينة بتيجي من إسرائيل أو تودي لإسرائيل ما بتدخل موانئ تركية. في سفن بتسوي التفاف بتروح الصف مثلا في موانئ أخرى مثل مصر أو الأردن مثلا، سفن بتروح على ميناء العقبة وبتفرغ. بس هذا بزيد التكلفة، فببطل ذا جدوى اقتصادية. بهذا الشكل بعض الشركات بتلتف. في مشروع نقل الغاز الأذري إلى إسرائيل، هذا المشروع كان موجود. الآن هل ينقل أو لا؟ يعني في تصريحات بتحكي إنه ما في غاز طبيعي، لكن أنا ما عندي تصور هل استمرار نقل الغاز الأذري إلى إسرائيل موجود ولا لا، لأنه أذربيجان تربطها علاقات متميزة جدا مع إسرائيل في الجانب الدفاعي والتكنولوجي. وبصراحة الغرب بيعتمد على إسرائيل وعلاقتها بأذربيجان إنه يلاقي له موطن قدم في جنوب القفقاز. فالولايات المتحدة مثلا تهتم في علاقة إسرائيل في أذربيجان، يعني علاقة أعمق إنه بس أذربيجان وإسرائيل. إسرائيل بتتصرف كنافذة للولايات المتحدة على القفقاز. ما سوى ذلك ملفات استراتيجية، يعني ما بخطر ببالي إنه كان في ملفات كثير، في اشتباك كثير في الملفات. يعني أصلا كانت التوتر يعني حاكم بينهم على مستوى تكنولوجيا، على مستوى صناعات دفاعية. ما أعتقد إنه كان في تعاون كبير. يعني خلص بعد 2010 في هذا الموضوع تركيا بتتصرف بوقائية كبيرة جدا. مثلا كان في بعض الشركات الأتراك عندهم جنسية إسرائيلية بيشتغلوا، بس شو وضعهم الآن ما بعرف. بس كانوا كشركات تركية يعني مواطنين أتراك، إنه في رجال أعمال أتراك وفي شركات تركية كبيرة عندهم أصحابها عندهم جنسيات إسرائيلية، يهود يعني
موجودين، صح إنه نسبتهم قليلة جدا في تركيا بس إلهم وجود، بس ما سوى ذلك لا أعتقد إنه في يعني أنت ملفات اللي قاعد بتقول لي إنه فعليا بآخر 15 سنة إذا ما ناخد أصغر ملف بنفع نسميه أصغر ملف اللي هو الملف الزراعي، يعني تركيا اشتغلت فعليا على إنها تحرر نفسها من أي علاقات صلبة قوية متينة اللي ما بتقدر صحيح. تتحرر منها بشكل سلس بعد وسهل. أسطول الحرية تركيا اتجهت حتى بعد 2008 تركيا اتجهت مع إسرائيل لهذا الإشي، تقليل العلاقات يعني مع فاشتغلت الوقت. تدريجيا وصولا للنقطة اللي أنت صحيح. بتحكي عنها صحيح. فعليا. طب برأيك أنت هل تفاجأ المستوى العسكري والسياسي الأمني في تركيا بتصريحات الإسرائيليين ضدهم؟ يعني شوف أحكي لك شيء، الأتراك بقيموش تصريحات نتنياهو لأنه في أزمة وبيحاول يطلع من هذا الأزمة، بس بيضعوا جميع الاعتبارات اللازمة لهذه التصريحات بأخذوها على محمل الجد. هو صانع قرار، يعني هو بأزمة بس هو صانع قرار. صحيح. هم بيعتقدوا انه سبب التصريحات جزء منها انه بيحاول يهرب من ازمته الداخليه بهذه التصريحات، انه كانه في شماعه جديده. الفكره وين كانت الخشيه الاساسيه في تركيا؟ في سبب مهم نسيت احكي انا قبل شوي. عمليه اعتراف تركيا في اسرائيل في 49 كان في لها سبب رابع مهم جدا، هو انه كانت تركيا تريد الاعتماد على اللوبي اليهودي في مواجهه اللوبي الارمني في الغرب. اللوبي الارمني كان قوي جدا، كان يشتغل ضد تركيا بشكل كبير، كانت تريد الاعتماد على اللوبي اليهودي، وهذا الموضوع ساعد انه يخلي اللوبي اليهودي يواجه اللوبي الارمني في بعض الاحيان في اوروبا. كانت الخشيه سابقا انه لانه اللوبي اليهودي قوي جدا في الولايات المتحده وفي اوروبا، في منطقتنا قوي بس مش في القرارات الثانيه. يعني كيف منطقتنا قوي؟ الامريكان بيعتمدوا على اسرائيل كانها مترجم المنطقه بالنسبه لهم، شو بيحكي لهم المترجم باخذوه، هيك بيعتبروا. انما واضح انه تركيا واردوغان قدروا يطلعوا من هذا المعادله. يعني استقبال أردوغان الحافل في نيويورك بعدين في واشنطن، علاقته مع الدول الغربية تبين إنه هو بنى علاقة مع الولايات المتحدة ومع الأوروبيين بشكل منعزل عن اللوبي اليهودي، وهو لا يخشى من تأثيرهم وهم مش مؤثرين عليه، كل جهودهم مش مؤثرين على علاقته. بينما الدول العربية لا زالت، أعتقد جزء كبير من الاتفاقية الإبراهيمية وهو جزء منه هذا الإطار، إنه إحنا هذا اللوبي اليهودي كيف بدنا يعني نطور أمورنا معاه حتى يساعدونا في أوروبا وفي الغرب، لأنه غير هيك بتضل علاقة الغرب الأوروبي معنا بشكل من الأشكال. طبعا سبب تجاوز تركيا هذا الملف هو إنه تركيا موجودة بأكثر من ملف، موجود في ملفات أوروبا أوكرانيا، فوجودها في هذه الملفات هو اللي بيعتقد جزء منه خلاها تطلع من هذه المعادلة. ف بهذا الأمر تركيا هي لا تخشى من اللوبي اليهودي أو منه تأثير هذا اللوبي عليها في فرنسا وأمريكا، لأنه هي أحيانا لها عداوات مباشرة لا تحتاج حتى إلى اليهود. يعني واجهت مشاكل مع الغرب ومع أمريكا، وصداقاتها صارت تبنيها بشكل مباشر أيضا بسبب اشتباكها. فتتخلص تركيا من هذا السيطرة أو من هذا التأثير اللوبي اليهودي عليها جعلها في موطن أقوى بكثير جدا قياسا في الدول الأخرى. اوكي، احكي لنا عن مساحات الاشتباك المباشرة، هي أرضك وجمهورك، المباشرة وغير المباشرة. نعم. عم بنحكى كتير على استعدادات عسكرية في البحر المتوسط جوا سوريا. إسرائيل بتحكي لن يكون هنالك قواعد تركية جوا سوريا. التنسيق العالي اللي موجود بين سوريا أو النظام اللي موجود، الحكومة السورية اللي موجودة حاليا والجهات الرسمية في تركيا كمان، هذا يعني موضع نقاش. وصل كمان الموضوع لمستوى من التهديد المباشر اللي هي أبراج، يعني بعض الأبراج في اسطنبول رح تنزل في سياق تهديد قيادات حماس. ففي مستوى من التصعيد، وأعتقد إذا 7 أكتوبر هو محطة، اللحظة اللي لحظة 8/12 سقوط بشار الأسد هي لحظة أخرى فرضت وقائع جديد بالكامل. صحيح. واليوم يمكن لازم نسألك هيك، يعني حتى بجوز الناس لما بشاور الناس بيحكوا لنا بتوقعوا إنه إحنا نناقش شو في عند تركيا سلاح ضد إسرائيل وشو في سلاح عند إسرائيل ضد تركيا بهذا المنطق.
بس قبلها بدي تفهمني هذه المعادلة اللي موجودة، نعم. يعني مساحات الاشتباك المباشر وغير المباشر بينهم. شوف، أولا إسرائيل ممكن يكون لها تصريحات، إحنا رح يكون لنا قواعد في سوريا ولا لا. إذا تركيا بده يكون لها قواعد في سوريا، هذا رح تسأل فيه السوريين مش الإسرائيليين. إن هذا الموضوع مش معني فيه الإسرائيليين، تركيا ما بتسألهم. بس إسرائيل بتقدر تضل تضرب كل نوع أنوية أو كل نواة قاعدة. بس أنا حتى أشرح لك تركيا. تفضل. تركيا لما كانت الولايات المتحدة وأوروبا كلها ورا اليونان، دخلت وأخذت نص قبرص، وفيها 35,000 جندي تركي الآن. تركيا لما ترامب بعت رسالة لأردوغان وقال له دونت بي فول، تدخلش سوريا، بنفس اليوم عملنا عملية نبع السلام ودخلنا في عمق 30 كيلومتر. فقصدي تركيا بالنسبة إلها إذا الموضوع صار يمس أمنها القومي بتدفع ثمن، بس بتدخل. أخذت عقوبات 4-5 سنوات من أوروبا بعد قبرص أخذت، بس صارت تركيا مش محاصرة في شواطئها في مرسين وأنطاليا، صارت لعند قبرص إلها. فأقصد لازم أول شيء نعرف مين هي تركيا، لأنه الدول العربية بيعرفوا إسرائيل بس بيعرفوش تركيا، أو ما عندهم تصور صحيح عن تركيا. كنت بسأل صديقي تركي بحكي له يعني كتير عرب بيسألوني سؤال إنه إسرائيل عندها اف 35 شو ممكن يصير؟ قال لي إسرائيل كم اف 35 عندها؟ قلت له كم؟ قال لي عندها 36 طيارة اف 35. قال لي تركيا عندها القدرة بدون ما تبعت طيارات، لنفترض الغارة الأولى نجحوا فيها الاف 35، عندها قدرة قبل ما يطلعوا على الغارة الثانية دمرهم مدارجهم. احنا آخر إشي ما بحسب إنه بس عنده هو موديل سيارة أحسن مني، مش بهذا الشكل تحسب. بس هذا الرجل اللي حكى لي إياه، هاي طريقة تفكير تركيا. تركيا ما بتفكر إيش راح تنضرب، تفكر الطرف الثاني إيش في عنده إشي يخسره من خسره. هذا الإشي جاي من تجارب 2000 سنة من إدارة دولة، في حروب كثير منها خاسرة كثير منها ناجحة، في حروب كثير دخلتها الفترة الماضية. تركيا لما دخلت الحرب جنب أذربيجان في أرمينيا كانت فرنسا ضدنا، في ليبيا كانت روسيا ومصر وعدد كبير من الدول العربية أيضا واقفة جنب حفتر، دخلت تركيا الحرب. فبالتالي هاي تركيا يعني مش إنه إسرائيل. فترة من الفترات إحنا تواجهنا مع أمريكا في، يعني أنا أحكي لك موقف صار مثلا، مش من باب يعني مبالغة. تركيا في 2018 أردوغان راح زار ترامب في 2018 و 2019 مش متذكر السنة، قبل ما تركيا تسوي عملية في شمال سوريا بفترة قصيرة. كان أردوغان سوى اجتماع مع ترامب، وبعد الاجتماع اللي خلص مع ترامب كان في متظاهرين من عمال الكردستاني بيهتفوا ضد أردوغان. راحت الشرطة التركية ضربتهم من قدام الشرطة الأمريكية، ضربوهم ضرب مبرح يعني. والشرطة الأمريكية تدخلت ووقفت الحرس، ضربت كم حارس من عنا. بعدين لما الأتراك رجعوا، الولايات المتحدة أصدرت إنه في 18 من حرس أردوغان ممنوع يدخل أمريكا مرة ثانية وعليهم أحكام. إيش كانت العبرة؟ بتعرف من هاي العملية الأمريكان كانوا حاكين لتركيا أنتم مستحيل ما بنسمح لكم تضربوا ناس إحنا بنحميهم، قصدهم عن الأكراد اللي في شمال سوريا. أردوغان خلى الحرس تبعونه يضربوهم في نص أمريكا بحراسة أمريكا حتى يعطي رسالة سياسية إحنا بنضرب. الدول الأوروبية كانت تحمي تنظيم اسمه أصالة أرمني. هذا التنظيم اغتال أكثر من 24 دبلوماسي وقنصل تركي في أوروبا وفي أمريكا. إحنا القنصل تبعنا في لوس أنجلوس استشهد على إيديهم. في أوروبا 23 دبلوماسي وقنصل استشهدوا. تركيا خلصت عليهم بوسط أوروبا على تنظيم أصالة الأرمني. فقصدي إحنا بنقيس لازم يكون يعني تركيا، هاي هي تركيا يعني. تركيا مش إيران. إيران ما إلهاش 1% من هذا الحجم، ولا القدرة العسكرية ولا الجرأة ولا التاريخ القتالي، يعني حتى نكون واقعيين يعني. فبالتالي آخر إشي إحنا ممكن ندخل في المواضيع التقنية لبكرة الصبح، نحكي تركيا شو عندها وشو بتضرب، صواريخ باليستية وطيران ومشروعات. بس هذا كليته عامل ثانوي في عامل رئيسي هو إرادة القتال والموقف كدولة. هذا هو العامل الأساسي. إسرائيل بتقدر تسوي إشي؟ ما بتقدر تسوي إشي. دولة ما عندها ضعف، ما عندها عمق استراتيجي. بدال ما الولايات المتحدة تفاوض الدول العربية على بقاء إسرائيل، بتفاوضهم على بقاء الدول العربية، وهي مشكلة.
في دعم غير محدود من أمريكا، بس كان بيقدر الدول العربية يحطوا معادلة تكون اللي على الطاولة بقاء إسرائيل مش بقاء الدول العربية. بس يعني في إشكال، تركيا مش بهذا الشكل، إذا هددت بتتصرف وبتعرف تتصرف. فأنا أعتقد في هذا الإشي على وجه التحديد تركيا دولة بتفكر استراتيجيا في عدة لايرات، ما عندهاش ولا قرار فوري، تصبر تصبر تصبر، ربما في خسائر تصيبها أثناء الصبر، بس بعدين يعني مثلا في سوريا كثير كان حتى في من الإخوة الناشطين السوريين كانوا بيحكوا تركيا دخلت أكبر خاسر في سوريا. وأنا حكيت لهم ب 2021 بعد ما عملية الربيع خلصت، كثير ناس حكوا عن تركيا. تركيا صبرت 2016 صبرت، التدخل الروسي صبرت، قصفت بس ب 2021 حتى قبل سقوط بشار كانت تركيا الدولة الوحيدة اللي فرضت حالها في عسكريا بمحاربة النظام، محاربة قوات مدعومة أمريكيا، قوات مدعومة روسيا. الدولة الوحيدة اللي قدرت تشكل لها مجال في تلك المنطقة عمق 30 كيلومتر بصبر بس مصحوب بقوة عسكرية. ب 2016 كانوا بيحكوا تركيا باعت حلب، يعني حكوا إنه تركيا باعت حلب، بس يعني لما سألوا ها كان فدان واحدة من أكثر أثقل اللحظات اللي عليك كانت في عملك. صار يحكم أثقل لحظة علي كانت لما خسرنا حلب. بس هاي العقلية اللي خسرت حلب بشكل أو بآخر، إشي منا بيحكي دعم أمني، إشي بيحكي دعم دبلوماسي، إشي بيحكي أقنع روسيا ما يدخلوا سبب سقوط بشار. يعني هاي هي تركيا. فبالتالي هذا كلام ما بحكي إنه حتى نستهين بإسرائيل، هؤلاء مجانين، الحقد والكره غطى على عيونهم، بسوي أي إشي وهو بشوف إنه في وراه دولة بتحميه. لكن الصورة الأخيرة في الأمم المتحدة كانت إنه لا، مش محميين لهالدرجة، منبوذين. بعد اجتماع الأمم المتحدة هل رح تكون إيدهم قوية في موضوع سوريا بالطاولة بنفس الوقت؟ ما أعتقدش. بعد خروج كل الناس من القاعة وموقف الدول الأوروبية مش في نفس الموقف اللي كانوا فيه قبل هاي. نتحدث عن قافلة الصمود ما بنعرف نتيجتها، لها مرافقة إيطالية وإسبانية في مسيرات تركية بترافقها. هاي إسرائيل يعني آخر شيء إحنا لازم نشوف واقعيا ونعرف إنه كل الضرر اللي أصابها الآن أصابها بسبب عملية 7 أكتوبر، بعملية مفاجئة قام بها ناس كسروا هاي الأسطورة. كل إشي سوته فيه بعد هيك هي بتحكي إنه سوت مفاجأة، بس يعني هذا الكلام اللي هي سوته ضربة أهداف، لا هي قادرة تدافع عن نفسها ولا تسوي إشي. يعني نكون واقع، إحنا إيران ما عندهاش غير صواريخ باليستية قوة الردع، لو معهاش كانت استسلمت. يعني فلما نحط المعادلة بالشكل الصحيح، نقرأ بالشكل الصحيح بدون ما نستخف بإسرائيل ولا تهديداتها ونشوف. أنا ما أعتقد أنه تركيا بتفكر أنه تركيا تفكيرها متقدم عن بالشغلات هاي، وهذا منفصل عن علاقتها بالولايات المتحدة. يعني لو تركيا علاقتها سيئة بالولايات المتحدة، تركيا لما دخلت 2018 عملية نبع السلام كان الأمريكان فارضين عقوبات خرافية، وكانت الليرة التركية بتخسر 50% من قيمتها في شهر واحد، وكان في عقوبات على استخدام الأسلحة وما كانش صناعاتها الدفاعية متطورة لهذه الدرجة. شافت أنه ضرورة أن تتدخل وتدخلت، يعني دخلت في حرب قوية. فأقصد آخر شيء تركيا وهي بتفكر في هذا الموضوع، تركيا عندها ثاني أقوى جيش بالناتو، تدريب عالي جدا. وثاني شيء في بسوريا دولة صديقة لتركيا. هسا الناس بيحكوا تركيا صارت إسرائيل صارت على حدود تركيا اللي صارت على حدود إسرائيل. لو هم خلوا قصة تسيطر ربما كان هاي المعادلة صح. هذا لا يعني أن الحكومة السورية تابعة لتركيا، وأنا أعتقد أنه عملية رد العدوان تمت بإرادة سورية خالصة. أنه ترامب بيحكي أنه أردوغان هو اللي في إشي، لولا تركيا ما كانت الثورة تمت ولا بشار سقط، لأنه تركيا منعت سقوط إدلب ب 2020 وكانت جار جيد، سمحت بإدخال جميع أنواع المواد اللي بيحتاجوها الموجودين هناك. وكان لها دور دبلوماسي كبير جدا، حيث أنه وزير الخارجية أقنع روسيا بالعدول عن التدخل. يعني عملت دور دبلوماسي كبير جدا في العملية، لكن العملية كانت قرار سوري. فبالتالي إحنا لازم يعني لأنه حتى في بعض الدول العربية الآن بشوف أنه من طريقة تصريحات الناشطين على السوشيال ميديا
كأنهم بيحملوا السوريين جميل إنه إحنا يعني مع إنه كانوا بآخر فترة طبعوا مع بشار إنه إحنا بدعم نصرته. يعني في إشي هؤلاء الناس حاربوا في ظروف صعبة، دمرت أغلب المدن السورية وحاربوا لحالهم يعني، واضطروا ينسحبوا من بعض الأماكن، اضطروا يموتوا 1,200,000 ألف إنسان، المجموع كله راح وسيطروا. بس آخر إشي هاي دولة صديقة لتركيا، دولة عملية بديش أسميها براغماتية، ممكن توقع مع إسرائيل أيضا بس بناء على مصالحها، ما بيخافوا. هاي نقطة كثير مهمة، بس مش حريصين على الحرب، على خلاف الدول العربية. الدول العربية أحيانا بتخاف وما بيعتمدوا على المساعدات الأمريكية أو الروسية، يعني ما عندهمش اعتماد أو ربط، بيحاولوا إنه يبنوا إشي مستقل. أنا حتى مثلا صح موضوعنا مش سوريا، مثلا تعجبني حملات التبرع اللي بيسووها في كل مدينة. أعتقد هاي الحملات مش هدفها إنه يجمع تبرعات، بس بيحاولوا يكرسوا عند الناس فكرة إنه ترى يعني طبعا حاليا كثير دول عربية وعدت المساعدات، حسب المعلومات اللي عندي ما في ولا دولار دخل يعني، بس بيكرسوا فكرة إنه إحنا لبعض، إنه أنت بتقدر تبني البلد أنت. هاي شغلات كلها مهمة في بناء هوية وطنية لسوريا للمستقبل، تكون دولة قوية بهويتها، مش زي الدول اللي بنتها الاستعمار. احنا في نهاية الحوار بنعطي المساحة للضيف، نعم يعني مساحة مفتوحة بلا أسئلة. نعم. يعني ممنون لك على هذا الحوار. يعني حكينا كثير بالخلفيات، احنا يمكن أكثر كنا حكيم، بدنا نحكي أكثر لقدام. نعم. هلأ في سؤال ما بعد ماذا لو، أو شو أشكال المواجهة لقدام، بس بعتقد يعني هذه محاور يمكن باليوم بمتابعات خبرية الواحد صحيح. يستقرئها. وأنا بس فكرة الأساس إنه أنت لما تعطي الخلفية والسياق، بتعطي للطرف الآخر قدرة إنه كل حدث يحطه في سياقه، ولا إن ده إنه آخر إشي البودكاستات هاي مش نشرات إخبارية. صح، فالهدف الأساسي هو أنت تعطي عمق فكر. للموضوع، ولا الخبر بيجي كل يوم بيومه. بدي أعطيك مساحتك نعم. في تقارب. إذا بدك تضيف أي شيء، بدك يعني تأكد على أي شيء، نعم. تحكي أي شيء، فهذه مساحتك بلا سؤال. تفضل. والله أنا أولا بدي أشكرك على الاستضافة اللطيفة في هذا الإطلالة الرائع. أكيد المشاهدين مش شايفين الإطلالة بس هذه واحدة من أجمل الإطلالات اللي أنا جلست فيها في إسطنبول. فهذا سبب إنه ما تعبت، بالعادة الواحد بعد ساعة من الحديث بتعب. هذا أولا. ثانيا، وأنا بدي أخدم بدي أختم بموضوع متعلق في شيء إقليمي، يعني حاب أسلط عليه ضوء. كانت تصريحات توم بارك، في تصريحات مستفزة بصراحة، من بداية وصفه الناس إنه هذا وسط حيواني إلى وصفه قبائل يا رجل تحس احنا نعم. إلنا سنتين كل إشي عم بروح هيك، كل الميك اب عم بروح، وكل صحيح. حدا بيطلع يعني بيحكي بلغته، بمصطلحاته، صحيح. بمسمياته. يعني الفرق وين؟ هذا الميك اب ما يعني هم، أنا أعتقد إنه القادة الغربيين بيتعاملوا مع زعماء المنطقة من 100 سنة بهذا الشكل، بس كانوا بيحفظوا على هيبة زعماء المنطقة تجاه شعوبهم، بيحرصوا على الاستقرار. الآن بطلوا يحرصوا. الفكرة الأساسية من هون وين؟ المنطقة ككل، آخر إشي حتى الجمهورية التركية بتتأسس، ما تأسست كدولة قومية. يعني كان التفريق إنه هذا مسلم ولا مش مسلم. مثلا تم تهجير المسيحيين الأرمن، وبغض النظر عن عرقهم تم الإبقاء على كل ما هو مسلم، سواء كان كردي أم عربي أم شركسي أم ألباني، بناء على دينه. ليش؟ كانت تجربة الدولة العثمانية شبيهة بتجربة الدولة الأمريكية الآن، دولة متعددة الأعراق والجنسيات، فوق الأعراق والجنسيات، أي واحد بيجي بيقدر يخدم. فهذا كان أعطاها ميزة قوية جدا. لما إحنا كمنطقة كلنا تنازلنا عن هذه الفكرة، صار هاي حدود سايكس بيكو اللي هم هسه مش معترفين فيها، ركزنا فيها كتير. هم فترة من الفترات الأوروبيين والأمريكان أعطوا فرص بناء على الكفاءة بدون اعتماد على الهوية، نجحوا. الآن هم ممكن يكونوا في مرحلة قوة كبيرة، لكن الآن قاعدين هم بيرجعوا لنفس المسار، تفوق على أساس عرقي أو ديني، قاعدين بيدخلوا في هذا السياق ككل. هذا بعطي أنا برأيي لإلنا، صح هو بضرنا حاليا في تلك المنطقة، بس بعطي عامل قوة، لأنه سابقا الإنسان الذكي منا كان بيلاقي مجال يشتغل هناك، فما بيشتغل هون. صح إنه هون الشغل صعب، يعني المسافة اللي بيقطعها في سنة في أمريكا كان بيحتاج 20 سنة يقطعها في دولة عربية، بس كان بروح هناك وبرتاح. الآن حتى هذا المجال بطلوا يسمحوه، صاروا بدك تجيب واحد عمالة من برا بأموال أعلى بكثير. هذا كله أعتقد رح يكون إيجابي عندنا في المنطقة، مش بس كتركيا كدول عربية ككل.
إنه هذا الميك اب من جهة بيسوي صدمات عند الناس، من جهة ثانية صارت هاي الصدمات عند الناس متعلقة في البقاء، إنه آخر إشي صار الكل بقاءه مهدد. إنه إسرائيل تتصرف بهذا الشكل في لبنان، إيش اللي بيمنعنا ما تتصرف نفس الإشي في الأردن؟ طب نفترض قام 4 أو 5 أردنيين آخرين مثل ما قام الشهيد عبد المطلب القيسي مثلا سوى في عمليات، وإسرائيل صارت تحكي أنا في تهديدات في الأردن وبدي أضربها كمان. في إشي بيمنع في المعادلة الحالية؟ ما في إشي. فهذا صار يهدد بقاء الناس يعني حتى. فأنا أعتقد إنه هذه التطورات على رغم إنه صارت مؤثرة فينا بصدمات كبيرة، بس من جهة أخرى صارت تخلي المنطقة بواقعية عالية جدا ما كانت عليها موجودة قبل 100 سنة. هاي الواقعية كنا بنقدر إحنا نكونها بظروف أفضل، بس حاليا إحنا صرنا نعيش في هاي الواقعية للأسف، وهذا بعيد عن أي إشي إيديولوجي أو حتى ديني أو عرقي متعلق في المنطقة، يعني متعلق فينا إحنا ككل. والله أعلم. شكرا جزيلا أحمد على الاستضافة. يعطيك ألف عافية، شكرا جزيلا، نورت. منورة بأهلها. أهلا الله يبارك وسهلا. فيك. بتركيا إذا بتلاحظ إحنا عندنا من 2008 كل سنة، يا ريت حكيناها بالحلقة، كل سنة عندنا على الأقل 3 مسلسلات عسكرية في المواسم، كل سنة عندنا. أنا هادي بدي أحكيها ورح أضيفها بنهاية الحلقة على فكرة، هذه الفقرة. بس اسحب لنا المايك عندك. الدور اللي بوصل يعني بتعرف في ناس اللي بتحضر مسلسلات تركية كثير مش متفاجئة بالأخبار مطلقا، لأنه فعليا شايفة إنه في دور للموساد حاضر وموجود، وفي دور لجيوش غربية موجودة جاي تهدد نعم. تركيا، وتركيا عم تعمل دور ريادي في المنطقة. قديش هذه المسلسلات إلها شوف دور؟ أحمد، مش بس المسلسلات، تركيا بتجهز حالها من 2010، بتجهز المجتمع للحرب. كل موسم على الأقل في 3 مسلسلات في 3 قنوات مختلفة، بعضها قنوات علمانية بعضها قنوات للحكومة بفريش. فوكس اللي في تركيا مملوكين للمعارضة بيسووا مسلسل عن الجيش، والتي ار تي الحكومية بتسوي مسلسل عن الجيش. أرطغرل مسلسل قتالي. بيسووا معارض تكنو فيست مفتوحة للأطفال عشان يجوا بس يلمسوا المسيرات في إيدهم، يلمس الأسلحة في إيده، بيعرضوا F16 و F4، بدهم الطفل يجي يشوف يا أخي أنا كان في معرض تكنو فيست الأسبوع الماضي، رحت على مستوى الثانويات عاملين مسابقة صواريخ باليستية. أي ثانوية بتقدر تدخل يسوي صاروخ باليستي، والدولة بتوفر لهم مجال يروح يجربوه في نص الأناضول، شركات كبيرة بترعاهم. مسابقات درونات، مسابقة قوارب مسيرة، هذا كله من باب إيش؟ من باب أنت بتجهز شعبك إنه يقدر يعيش دائما هو قوي. إذا أنت بتجهزه يعيش هو قوي، في لحظة لا سمح الله ما حد بدنا حرب، بس إذا صار في حرب محدش بصير يناقشك طب شو بدنا نسوي، بصير يناقشك أنا الإشي اللي صنعته هذا بالثانوية عندي وين بدك تقدر تستخدمه، خليني جزء من هذا الموضوع. بس عندك في العالم العربي للأسف هذا الكلام ما فيه، فبالتالي الخوف من الحرب إنه إسرائيل ضربتنا شو راح نسوي موجود، لأنه ما حدا مقدر قدراته الحقيقية. بس عندنا في تركيا بدأ من الصغير اللي بيروح على تكنو فيست بيلمس السلاح، لكل واحد عمره 18 بيروح على الجيش، صار جزء من المنظومة. ده المسلسلات اللي بتخلي حتى الستات في البيوت يجهزوا لهذا الموضوع. للمسلسلات أرطغرل وعبد الحميد اللي بتخلي الناس تعرف طب الطوش السياسية وين رايحة. مسلسل تشكيلات بصير يفرج الجهاز عندك وين بيشتغل كيف بيحارب. هاي كلها المسلسلات تعرف شو بتسوي غير الدراما؟ بتحط بالناس العدو والصديق الحقيقي مين. انت بكون عندك علاقات صداقة مع إسرائيل في فترة من فترات. مسلسل تشكيلات بحكي لك إنه الموساد بيحاول يتجسس هون. مسلسل وادي الذئاب كان بيعرض اقتحام مقر السفارة الإسرائيلية ولأنهم كانوا قتلوا أطفال في مافي مرمرة، علاقاتنا الدبلوماسية معهم موجودة. مسلسل وادي الذئاب عمل حلقة راحوا للعراق وقتلوا جنود أمريكان لأنهم حطوا شوال على رؤوس جنود أتراك، وإحنا ما كان عندنا قوة نسوي. سووا فيلم خاص وادي الذئاب، وادي الذئاب فلسطين اسمه، بروحوا بقتلوا موشي المسؤول عن أسطول الحرية. مبالغات دراما أكيد، بس إحنا ما بنشوف إنه هاي شغلات رسائل سياسية للطرف الثاني. بتشوف إنه رسائل أنت بتعطي الرؤية للولد اللي عندك اللي كان عمره 12 سنة وحضر المسلسل، إنه لما بدي أكبر هذا اللي دخل على أسطول الحرية وقتل تركي لو صار عمره 80 أنا بدي أروح أمسكه، لأنه إذا مسكته بصير بطل. أنا حضرت مسلسل كان اللي انتقم لنا كان بطل، بدي أروح أصير بطل وأمسكه حتى لو صار عمره 80. أعتقد هذا مهم. يعني قصدي هذا الموضوع لازم أنت تحييه عندك في المجتمع. من الجاهزية الحربية للجيش إلى الشعب في تركيا، الدولة شغالة على هذا الموضوع من زمان، مش من جديد يعني كمجتمع وكشعب.